قطاع المياه بالذات كل ساعة بتغير النظام. الإعلام أحيانا بيعطي أزمتنا هنا على شكل سندوتشات. 200 واحد كانوا بيشتغلوا فقط في جمع نفايات، صار أنا عندي في شهر 12 كل اللي بيشتغلوا في الطوارئ أقل من 100 شخص. رفعت إنسان ذاته كانت لا مفهوم، صفر كهرباء. صفر كهرباء، ما في ما من كهرباء امتى؟ أبدا، يعني من أول أسبوع كأنه قطعت الكهرباء تماما. ومش خجلانين من هذا الشيء، لأنه إحنا كنا مضطرين. إحنا شرينا سولر ووقود من السوق السوداء، لأن القطاع الخاص بسبب الدوافع الأمنية برضاش يفتح طرق. إحنا أهلك، يعني إحنا زوجتك وأولادك. إنه مهما كان، إنه صح أنت بتخدم بالناس، بس بطريقة ما أولادك، يعني أولادك غاليين يعني. أنا عاصم النبيه، المتحدث باسم بلدية غزة. سعيد أنه حكينا اليوم في هذا اللقاء حول تفاصيل الأزمات، أزمات البلديات اللي بتواجهها في هاي الحرب. اللي بيميز هذا اللقاء أنه أعمق أكثر، تفصيلي أكثر، بيوضح للمستمع والمشاهد تفاصيل أكثر حول الأزمات اللي بيعاني منها المواطنين، زي أزمة المياه والصرف الصحي والنفايات وغير هيك من الأزمات المؤثرة والصعبة في المدينة، في مدينة غزة. بتمنى أنه يكون قاعدة للحوار أكثر، لتوضيح الأزمات أكثر، وأنه يكون لاحقا في لقاء وجه لوجه إن شاء الله رب العالمين في غزة قريبا إن شاء الله. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البقاوي وضيفي لليوم العزيز عاصم النبيه. خلف مقومات، خلف صمود الناس في غزة وخلف رباطهم بقف جنود مجهولين بقوموا بتعزيز مقومات وتقديم مقومات الحياة للناس عموما. منشوف فعليا تحديات بتمر فيها قطاع غزة على مستوى المي والكهرباء والنفايات وغيره من التفاصيل واحتياجات الناس اليومية. بنعرف فعليا ومنشوف كيفية رباطهم وكيفية صمودهم، ولكن بشكل أساسي كنا نحتاج في هذا الحوار، وهذا سبب الحوار بشكل أساسي، نتعرف على كيف الاحتلال كان بضرب مقومات الحياة بشكل أساسي ليدفع الناس باتجاه النزوح والخروج من غزة والترحيل أكثر، وكيف فعليا كان هنالك دائما جنود مجهولين بقوموا على مدار الحروب السابقة وبهذه الحرب تحديدا وبهذه الإبادة تحديدا بدور بطولي لا يقل بطولة عن أي دور آخر بتعزيز مقومات الحياة للناس، تعزيز صمودهم وتعزيز رباطهم. قبل ما نبلش في هذا الحوار بدي أشكركم مقدما على مشاركتكم معي أفكاركم، مواضيعكم، مقترحاتكم للمواضيع، للأسئلة وللضيوف. تقارب بفضل مشاركاتكم هذه بكون أقرب لكم دائما. شكرا على اشتراككم في قناة اليوتيوب وقنوات الاستماع وتفاعلكم مع هذا المحتوى، وشكرا أيضا على استثماركم في استمرار محتوى تقارب ودعمه من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك منبلش. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. أهلا فيك، يا هلا. حي الله. وين سماعتك؟ وين مايكك؟ لا بس الصوت يفترض تمام يعني. الصوت عظيم. خلص يعني تقلقش يعني، بس طالما والإنترنت على ضمانتك الشخصية؟ والله على ضمانة الخمس مهندسين في البلدية يعني إن شاء الله إن شاء الله يعني. من الصبح وهم قاعدين بيظبطوا هيك، وعزلوني في مكان غرفة هي عمليا من كل الجهات، يعني هي على 4 شوارع حاليا آه طالع. فبمزح الشباب بيقولوا لي عشان سواق الطيارة ما يتحير، يعني يضرب من وين بده يقدر يضرب شرق غرب. الله يسلم يا رب. عاصم، بنفع بس أغلبك إذا بس تزك اللابتوب أو تبعده عنك، وإذا في إمكانية ترفعه على أي باكيت محارم كتاب حواليك جنبك. بقدر يفترض بقدر. بس هادي عشان أخذ الكادر أوسع شوي. بس والله أنا كان عندي فضول فعليا أعرف لما أنت قلت لي خلص تكلكش الأمور التقنية عندي، قلت فعليا بدي أشوف
أشوف شو اللي محضره. أرفع كمان ولا هيك لا لا ولا؟ تمام، بس نزل الشاشة هلا شوي وابعدوا عنك قدر الإمكان. أنت من وين بتحكي معي هسا؟ والله أنا بحكي معك من الماك بوك إير يعني تبعي لا عارف لوجستيا، أعطيني الخارطة. أنا بحكي معك من مكان تابع للبلدية، جنب كراج البلدية، جنب هلا إحنا بنداوم بكراج الآليات الثقيلة، لأنه عمليا المباني الرئيسية تبعتنا الإدارية مم. تضررت، فإحنا بنداوم في هذا المكان. وهذا المبنى اللي أنا فيه تابع زمان للإنارة، كان للي بيشتغلوا الإنارة في الشوارع. حاليا ما فيش إنارة، فبنستخدمه كمقر، أحيانا نقعد فيه نلتقي شيء زي هيك. ويعني هينا رتبنا الأمور. فالجهاز هذا للأمانة أنا له بيجي شهرين مسكر، يعني مش مفتوح. فقلت خلاص خليني أفتح ونستفيد منه. واضح إنه كويس يعني. لا أبدأ ممتاز ممتاز. وبعدين أنت حتى جودة الكاميرا كمان كويسة يفتح. جودة الكاميرا ممتازة وجودة الصوت ممتازة كمان. عاصم، تمام. قل لي أنت هسه تحديدا شو المسمى أو شو بتعمل بالضبط في البلدية؟ هلا مطلوب انه انا اسجل، قلت لي الصوت من الان ولا من لاحقا ولا كيف؟ يعني من الآن إذا بدك، بس ساعتها إذا بتحط سماعة عدانك بكون أفضل على اللابتوب، عشان بدي أسجل على التليفون صوتك بس. طيب لو سجل اوكي، انا معايا شغله سماعات شغله خلص. إذا فيك بس تشبك على الماك إير سماعاتك. اه أوكي. ساعتها هيك إحنا بنضمن، يعني بناخدش أي ريسك. والشباب بدعوا لي وما حدا يعني، إذا صار لص. هي عادية اللي هي ممتازة ممتازة، مش مشكلة. بدك اشبكها على على الماك الماك. إير هاي. اه غالبا أيوة. لانه المخرج آيفون. بس انا ممكن شو اعمل، اشبكها في الايفون واحكي على اساس نضمن انه في جودة صوت كويسة مسجلة تمام تاخذها. كويس. كيف؟ كويس وبس اذا بنفع توطي صوتي عندك قدر الامكان، يعني بس خليه مسموع لك عشان ما يطلعش بالتسجيل هذاك كتير. اوكي ولا يهمك. فقلت لي ايش بتعمل بالضبط؟ هلا هلا انا رجعت. احنا باعتبار بدينا صح؟ احنا بادين لا باعتبار انا رجعت قبل الحرب تقريبا شهرين ونص على على البلد بعد غربة استمرت استمرت 5 سنين، ما يزيد عن 5 سنين. تكلفت في وحدة تعتبر من أهم الوحدات البلدية، اللي هي وحدة العلاقات العامة والإعلام. هي اسمها العلاقات العامة والإعلام، بس عمليا تحتها في كثير أعمال، من ضمنها العمل مع لجان الأحياء، المبادرات الشبابية والمجتمعية، آه، تفاصيل التواصل مع المؤسسات والتفاصيل هاي كلها. قبل الحرب بأسبوعين البلدية عملت لجنة طوارئ. بالعادة بتكون لجنة طوارئ اللي هي الشتاء والأزمات اللي بتيجي في الشتاء زي الفيضانات أحيانا أو غرق بعض المناطق، فبيعمل لجنة طوارئ الشتاء. فأنا كنت عضو لجنة طوارئ. آه، لحسن الحظ وسوء الحظ طبعا إنه بعد أسبوعين صارت الحرب. فعمليا لجنة الطوارئ اللي كانت مشكلة هي صارت لجنة الطوارئ اللي كانت تشتغل للحرب. امم فصرت أنا اللي هو مدير وحدة العلاقات العامة والإعلام، وعضو لجنة طوارئ بلدية غزة، وأيضا المتحدث باسم بلدية غزة.
الإعلامية، لأنه هي أصلا عمل الإعلامي هو جزء من العمل اللي تابع للوحدة عندي. فباي ديفولت صرت أنا المتحدث باسم بلدية غزة. وطبعا لاحقا تم إعادة تشكيل لجنة الطوارئ لتتناسب مع أوضاع الحرب، فصرت أنا عضو لجنة طوارئ الحرب إذا صح التعبير. هذا هو المسمى الرسمي، لكن إحنا بالشغل للأمانة أنا وزملائي كل واحد فينا بحكم إنه 60% من طواقمنا نزحت، أكثر من 60% للجنوب. وعمليا إحنا عدد موظفي بلدية غزة كواحدة من أكبر البلديات في فلسطين، فيها تقريبا 1500 موظف. هي مؤسسة كبيرة وعريقة، تأسست في 1893 في القرن التاسع عشر عمليا. قامت في عز الحرب في شهر 12 و1 و11 شهر نوفمبر وديسمبر 2023 وشهر 1 2024 كانت الأعمال الطوارئ قائمة عمليا على 100 شخص. فكان كل واحد فينا بيشتغل شغله وشغل اثنين آخرين، سواء تخصصه أو غير تخصصه، في مجاله أو غير مجاله. وهذا إشي للأمانة مقدر من معظم الزملاء، سواء مهندسين أو فنيين أو عاملين. الكل كان يشتغل أكثر من 12 ساعة وأحيانا تصل ل 16 ساعة يوميا في أكثر من مجال وأكثر من مهمة. فهذا هو مجال عملي اللي أنا جيت فجأة وكلت كف على وجهي زي اللي أكل كف على وجهه كده، لما يعني يا دوب راجع على البلد وبحاول أتأقلم. أنا صار عندي فضول أكتر أعرف فعليا كيف كان، يعني كيف كنت تعرف حالك قبل الحرب، يعني شو كانت يومياتك، بشو كنت تعرف حالك، بشو نشاطاتك. وإذا بتحط السماعة بس المايك على دانك عشان ناخذ جودة الصوت، نضل محافظين على أفضل جودة صوت. بلشوا يسجل على التليفون عندك؟ بس السماعة أنا حاطط المايك قدامي هنا يعني. تمام، خلص براحتك. بدك أحطه؟ لا خلص تمام. لا قبل يعني أنا بالأساس عاصم إياد النبي، مواليد أكتوبر 10 أكتوبر 1990. انولدت بغزة، عشت 17 سنة من حياتي في حي التفاح في ساحة الشوة، في حارة اسمها الحكمية، واحدة من أعرق الحارات في مدينة غزة وفي فلسطين كلها، وهي لعلها أجمل حارة أو من أجمل الحارات في فلسطين. بعدين بعد 17 سنة انتقلت للشجاعية، فعشت هناك يعني سنوات. طبعا رفضوا يعطوني إقامة دائمة أهل الشجاعية، بس أنا بحسب حالي عليهم، يعني بقول عن حالي شجاعي. رفعت العرير الله يرحمه كان يقول لي أنت تعيش لك تجدد إقامة سنوية، يعني أما إحنا نعطيك مثلا جنسية شجاعية، هاي لسه أولادك ممكن يعني، بس أنت مستحيل يعني. طب ليه، شو كان ناقصك على قولتهم وفقا لاستمارة الشجاعية؟ كده أنت أول حاجة من أول ما تقول النبي مثلا عائلة النبي، الناس أهل الشجاعية بيعتبروك من الشجاعي، لأنه أهل الشجاعية معروفين في عائلات معينة في الشجاعية، هاي عائلات. الآن كونك ما انولدتش في الشجاعية كمان، هذا بصير يعني أنت يعني ليش نسميك شجاعي إذا ما انولدتش في الشجاعي وما عشتش طفولتك في الشجاعية وكذا. بس يعني أنا يعني بعتبر إنه أنا يعني كان لي نصيب إنه أنا أعيش جزء كبير من حياتي في حي التفاح، والجزء الثاني في حي الشجاعية. عرفتهم وعرفت الناس والعائلات وصداقاتي وعلاقاتي كانت فيها. طبعا أنا بعدين حتى لما تزوجت طلعت من شرق غزة ورحت لمنطقة ثانية، بس ما زلت بعرف نفسي إنه أنا ابن التفاح والشجاعية، ابن شرق غزة يعني بشكل أساسي. طب وكيف بتحبش يتم تعريفك يا غالي؟ بتحب إنه إيش بتحب، إيش بحب أتعرف حاليا؟ كيف بتحبش يتم تعريفك أصلا، وصفك، تعريفك؟
كيف بحبش أتعرف؟ يعني حاليا يمكن بحبش أتعرف إني نازح. بحس إنه يعني مصطلح نازح بذكرني بالمأساة الأساسية تبعتنا كفلسطينيين. نص الشعب نازح، وحتى الناس اللي طلعوا من الأراضي المحتلة بال 48 مم. ولجأوا لمناطق 67 غزة والضفة، صارت لعنة النزوح بلحقاهم يعني. أنا زوجتي بالأساس هي من الجورة، من قرية الجورة أو مدينة الجورة زي ما هم بيحبوا يعني. آه، باحس إنه حتى لمّا أنا اتغرّبت في فترة كنت باحس إنه الغزاوي بتضلها مصاحباه، باحسش بالراحة، رغم إنه بيكون عايش في مكان كويس وعنده مصدر دخل منيح، بس دايمًا بيحس حاله عايش مؤقت. حتى إخوالي مثلًا بالإمارات عاشوا ما زالوا 40 سنة بعضهم هناك، بس مش حاسين حالهم مرتاحين، هي حالة مؤقتة، بتضلك حاسس حالك دايمًا نازح. آآ فيمكن هذا الإشي المؤذي للأمانة، إنه أنت تعرّف نفسك لنازح حتى وأنت في البلد الآن وأنت موجود في غزة، تكلم أصحابك وأهلك وقرايبك اللي في الجنوب وهُم نازحين، أنت بينك وبينهم 15 كيلو أو أقل أحيانًا. آآ فإشي مؤذي للأمانة، النزوح بحد ذاته مش سهل. هسا هذا بعد الحرب وقبلها، قبل الطوفان، انت كمان آه، كنت مهاجر، يعني ما أنا بين لأ، قوسين مش هذا روك. أنا انت لأ، مواطن. أنا يعني هلّأ يعني ما باحبش أروح للأمانة باتجاه هاي لا الحوارات. تروحش، انا بحكيها وانا أنا قاعد بحط بين قوسين وبضحك يعني. أنا يعني خلّينا نقول إنه أنا ابن فلسطين، ابن مدينة غزة. علاقتنا مع كل الناس، زوجتي من الجورة، فلسطينية من الجورة، وكنت أنا دايمًا باحكي لها إنه أنتِ لِك بغزة أكتر ما أنا إلي فيها. عدد الناس اللي من الأراضي المحتلة اللي في غزة عمليًا عددهم أكتر من عدد المواطنين اللي بغزة. عمومًا الحرب إجت الآن وخلطتنا بطريقة عجيبة، فصرنا كليتنا الآن نطلق على أنفسنا غزازة بغض النظر. انا عشان هيك اصلا، عشان هيك سألتك، لأنه كل فكرة النزوح اليوم زي كأنه صارت هي التعريف الأساسي لغالبية أهل غزة. والتجارب متشابهة كتير، وحتى الناس اللي كانت حتى يعني بالنسبة لإلها بتبحث عن فوارق لتعززها سابقا ما قبل الحرب من مواطن ومهاجر وكثير الأشياء اللي كانت تنحكى. بس اليوم فعليا زي كأنه هيك في واقع جديد رجع صفر الإعدادات من أول وجديد. فيعني من هذا الباب سألته، وعشان برضو أعرف يعني أنه بعد الحرب بدنا نرجع نتموضع من أول وجديد. بدي أعرف شو بدي أنكف عليك كمهاجر ولا كمواطن يعني. هذا اللي بيحدد الموضوع صحيح، إنه يعني النهاية تبعت الحرب، إنه أنت بتعرفش أصلا الواقع اللي إحنا عشناه بعد ال67 في غزة هو اللي فرضته الحرب، مش الناس يعني بدون يعني خارج عن رغبة الناس. لكن إن شاء الله لأن هو فكرة إنه إحنا نحكي عن نهاية الحرب هذا بحد ذاته شيء ممتع للأمانة، نحكي صح. نفترض إنه الحرب بدها تخلص. لكن إن شاء الله يكون الحرب علمتنا، يعني دائما أنا بقول إذا الحرب ما علمتناش ما غيرتش فينا شغلات داخلية في بنيتنا الاجتماعية، فحيكون في مشكلة. يعني يعني مهم إنه الحرب هاي تكون علمتنا شغلات وزرعت فينا شغلات ولغت سلبيات كنا بنعاني منها اجتماعية بشكل أساسي، من ضمنها الحساسية هاي بيننا كمواطن ولاجئ، وحتى كمان الحساسية بين الأحياء وبين الطبقات الاجتماعية وبين الأحزاب السياسية والألوان، لأنه كله انهرس، كله انسحق وتعرض لنفس
الاحتلال ما تعاملش معنا بناء على حساباتنا المناطقية أو الحزبية أو العقدية أو الاجتماعية أو طبقاتنا قبل الحرب. تعامل معنا كليتنا تحت نفس المفرمة وتحت نفس المقصلة، ولهيك لازم إحنا نكون فعلا لازم إن شاء الله تكون تغيرنا. بتوقع إنه إحنا تغيرنا، لكن إن شاء الله هذا التغيير يكون تغيير مستمر على المدى البعيد، مش مجرد تغيير مؤقت ظرفي مرتبط بظرف الحرب. إن شاء الله أكون تفاؤلي في محله إن شاء الله. يا رب. عاصم، بذات السياق فعليا بتعرف في فرق كبير بين السوشيال ميديا والواقع، بين الناس شو بتحكي على السوشيال ميديا والواقع يعني. وكمان بنتبه انه في بعض الناس هيك بتعرف تويتر صار يصدر لنا ناس يعني على اليوم لو ما صدر لهم بصدرهمش، او نقاشات. بس جانب من النقاشات اللي ما بفضل اشوفها اللي هي فكرة إن تفرقة النازح عن النازح، أو فكرة إنه في فرق بين نازح نزح لهذه المنطقة وما نزحش، أو في حدا ضل وما ضلش. هذا الإشي على مستوى يعني هم بحجم إنه 1 أو 2 أو 3 بكتبوا تغريدات بهذا النفس، وزي كأنه في تفرقة بين حدا طلع وما طلعش وضل وما ضلش وهي التفاصيل، ولا على مستوى الواقع كمان اليوم الحرب عم بكون عندها إفرازاتها الجديدة. شوف كيف القاعدة الأساسية اللي أنا بحب إنه نحكي فيها، لازم يكون في قواعد في النقاش، إنه الكل بيعاني بغض النظر عن مكانه، بغض النظر عن موقعه. آه، آه، قد تختلف طبيعة المعاناة، وقد تختلف في شدتها وصعوبتها، لكن لكن الكل عاني. هذه القاعدة الأساسية. القاعدة رقم 2 إنه كل الناس كانوا أحرار باتخاذ قراراتهم سواء بالنزوح أو بالبقاء. هذا قواعد الشخصية. يعني القاعدة الثالثة إنه لا أحد يلام بقراره، حتى اللي قرر إنه يروح على الجنوب، أو حتى اللي قرر إنه يغادر ويروح مثلا على مصر أو إنه يطلع، ما حد يلام، لأنه الهجمة كانت أصعب مما يمكن احتماله. قدرات الناس متفاوتة، قدرات الناس على الصبر، قدرات الناس على التضحية، قدرات الناس على تقبل التضحية. هلا للأمانة بحس أحيانا إنه في علاقة طردية بين صبر الناس وتضحيتهم. يعني أكثر ناس تضحية هم أكثر ناس صبر. هل لقيت مثلا، لا يعني أحيانا في نقاشات مثلا ما بتصيرش على السوشيال ميديا هنا في غزة، حتى في غزة نفسها الناس اللي ضلوا في شمال الوادي، في حكي متعلق بمين المنطقة اللي تعرضت لهجمة نارية أكثر. حلو، يعني مثلا الشجاعية ولا تل الهوى، تل الهوى ولا الشاطئ. قلت أنا كباحث بالأساس، باحث من خلفية علمية بحثية مرتبطة بالأرقام. أنا بالأساس خريج بكالوريوس هندسة صناعية وماجستير برضو هندسة صناعية وإدارة هندسية من الجامعة الوطنية في ماليزيا، وفي المراحل الأخيرة في الدكتوراه برضو في الهندسة، في الهندسة الصناعية. ف ف لحظة عفوا. فمهم يعني لما صار هذا الحوار مرتين ثلاثة وأنا بعلقش، كنت بقول لهم إنه الأصل لو بدنا نعمل إشي نستفيد منه كمجتمع فلسطيني بشكل عام، الأصل إنه إحنا نروح باتجاه إشي بحثي، بمعنى إنه إحنا نروح لعلاقة ولا دراسة تدرس هذا الموضوع. يعني مثلا نروح نقول والله إيش اللي بده يحدد القوة، يعني القوة النارية، عدد الضحايا، وكمية الركام مثلا، ونعمل إذا إحنا كتير مهم إنه إحنا نحدد مين أكثر مكان. يعني بدنا نحط دراسة وندرس. الآن أحيانا بصير في حوار بين شمال الوادي وجنوب الوادي، إنه طبعا هذا حوار مرفوض. الأصل إنه ما نحكيش فيه. وأحيانا للأسف في ناس بتقول إنه اللي راح على الجنوب هذا
ضعف موقفنا كفلسطينيين. مش وقته، مش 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 وقت أصلا نحن نفكر في هيك موضوع، لأنه هو حتى اللي راح على الجنوب دفع ثمن دم، وهو ما كانش يلام أصلا يوم ما راح على الجنوب. أوكي، أنت ضليتك في الشمال، مشكور، الله يعطيك العافية، بارك الله فيك. وأهل الجنوب بقدروا كتير هذا الموضوع، أنا اللي بحكي معاهم كتير بقدروا ثبات الناس في الشمال، يعني هم نفسهم مش منكرين. ففيش داعي أصلا نحن نجتر الحديث في زوايا بتحسس الناس بالتقصير. يعني واحد يعني في الموجود في الجنوب عايش في خيمة، يعني هو اللهم أنه هو هناك بيحصل على عدد معلبات أكثر وطحين أكثر بس، لكن هو التضحية مش بس إنه يعني تضحيته مش قليلة ومعاناته مش قليلة، وهو بيعاني كتير، قاعد في خيمة بحصل على قدر أقل من المعونات الغذائية، صح أكثر منك بس برضه هي قليلة وغير كافية ومحدودة، وفيش فيها عناصر غذائية كافية وتفاصيل كتير. إضافة إنه مش وقته، إحنا في أمس الحاجة إنه إحنا نتوحد، بالذات إنه فروقات هاي قاعدة بتتعزز على صعيد شمال وجنوب الوادي، اللي ضلهم في قطاع غزة واللي طلعوا، اللي ضلهم في قطاع غزة واللي راحوا على مصر، أو اللي لقى منفذ آخر وراح على أوروبا أو كندا أو أمريكا أو الخليج، أو بين الغزازوة وغير الغزازوة من الفلسطينيين الضفوية مثلا بين قوسين، أو بين الداخل والخارج. فعندنا فروقات بما يكفي إنه إحنا نزيدها. الآن هل مهم إنه إحنا نعمل دراسة تعزز؟ مهم إنه ندرسها على قاعدة معايير واضحة وثابتة نستفيد منها في مرحلة النضال، ويكون هدفها مش إنه إحنا بدنا نثبت على بعض مواقف، يكون هدفها إنه نستفيد منها في تجربتنا النضالية، وإنه نستفيد منها في مستقبلنا النضالي، يعني لأنه عمليا هذا جزء ومرحلة من هي مرحلة مهمة من مراحل النضال نحو الوصول إلى حل للفلسطينيين. إذا بدنا نحكي في هذا الموضوع في هذا السياق ممكن نحكي، بس إذا نحكي فيه في سياق تثبيت مواقف على بعض، بتخيل إنه مش لازم ومش مهم ومش وقته، لأنه كليتنا القواعد أنت لا تحكي لك، كليتنا عنينا، كليتنا كان عندنا مبرراتنا، ما حدش بينفع يحكم على حد. بس يعني هذا وبتعرف طبعا أسوأ. القاعده الرابعه انه انا ما بحقليش احكم مع حدا، انا كعاصم انا بحكمش على حدا وما بحقليش احكم مع حدا، وحتى كلامي اللي انا حكيته هو رايي الشخصي مش ملزم لاي حدا. شكرا على هذا التنويه، يعني على الديسكليمر هذا اللي لازم نحطه أول الحلقة. هو فعليا هيك تقارب عاصم، بس لا يعني إحنا مش مقيدين بالآخر، قاعدين بندردش، وكل فكرة بتقدر تاخذ وقتك بالكامل فيها لشرحها. وهذا الفارق بين هون وتويتر. يعني أنا كنت أشاركك شيء، بس أسوأ إشي بالمشهد هذا كله اللي هي بتصير المزايدات، مين بنقتل أكتر، يعني إنه مين انأذى أكتر. يعني وهو بتعرف الاستقبال الأذى هو مش قرار الشخصي. يعني سابقا كانت المناطق دائما سواء في غزة ولا حتى الأيام هذه في الضفة أو ما قبل أو بين غزة والضفة، إنه طوال الوقت قديش في عسكر، في عنفوان، في شغل، في تضحيات عم تتقدموا بهذا المنطق. اليوم جانب ما بتطلعش النقاشات اليوم بفكرة إنه إحنا سوينا أنت ما سويتش، بقدر ما إنه مين المنطقة اللي تأذت أكتر أو انضربت أكتر. وهيك بس تصفن فيه إنه يعني كيف أنت بتقول غالبية المناطق تأذت، بس إحنا واصلين لمحل إنه الفارق الشحطة بين هون وهون هي اللي بدها، يعني هي اللي بدها تعمل فارق، أو هي اللي بدها تطلع مقولة سياسية ولا مقولة اجتماعية، فتتحول عن جد لمشكلة أحيانا بتكون مستفزة. يعني وبكره هذا الفور يو على تويتر لأنه بطلع لي إياهن هدول، إنه أنا ما بدي أشوف هاي النقاشات، بديش أشوف يعني هذا المستوى من النقاش. عاصم أنت بتقارب بجرب دائما أرجع بالذاكرة للعلاقة مع فلسطين من القصة الأولى.
يعني شو بتستحضر فعليا بذاكرتك القصة الأولى اللي حولت هويتك الفلسطينية من هوية ممكن تكون مجرد صورة على حيطة لهوية فاعلة؟ وأنا بعرف، يعني أنا بعرفك ومتابعك ما قبل فعليا ما قبل الحرب هاي، فأنت كنت دائما حاضر بسياقات التدوين والتفاعل والنشاط وتنظيم الحملات بسياق فلسطيني. إذا بدك ترجع لذاكرتك الأولى شو بتستحضر؟ هلا أنا والدي أسير محرر. إياد أحمد النبي رجل يعني عصامي متفاني، آه، تعب كثير وما زال يعني حتى هذه اللحظة تعبان وشقيان زي ما بقول الفلسطينيين. آه، أنا انولدت أصلا هو بالسجن، لأنه هو تزوج وبعد 6 شهور من زواجه تم اعتقاله، فانولدت وأبويا بالسجن. وكانت أمي فريال محمد صالح الزهارنا، كانت صبية عمرها 17 سنة حامل، زوجها بتم اعتقاله. آه، انولدت طبعا هو ما كانش موجود. زرته بالسجن. والقصة اللي ظلت عالقة هلا هو ورواها، وكنت أسمعها من وأنا طفل صغير، يعني بتذكرها وأنا 4 سنين 5 سنين بيحكوا لي هاي القصة. إنه أنا لما زرته بالسجن وكان في سياج بيني وبينه، ومش قادر يلمسني، مش قادر يعني يحضني، مش قادر إنه أسلم عليه. وقت الطفل كانه 2 سنين أو أقل. فأصابعي يعني في إصبع دخل بين السياج، فهو عشان يعبر عن شوقه عض إصبعي، يعني إنه مش قادر يلمسني عمليا إلا الإصبع، مش قادر يعمل الفرع عن إصبعي. كتبت تدوينة مرة عن هيك عضة إصبع. أه لا بعدين طلع هو من السجن وهيك، بس ضلت حاضرة في ذهني هذا الموقف، إنه إيش الإشي اللي بيخلي أب أه يعض إصبع ابنه عشان يعبر له عن شوقه وحبه. وهو طبعا ما كانش قبلها يعني عمليا ما صارش تلامس بيني وبينه. أنا في السجن وأنا ولدت، وهو في السجن، ما كانش في عملية تلامس حقيقية بين أب وابنه. آه، علاقتي في أمي وعلاقتي في أبويا حتى هذه اللحظة، آه، أنا بتخيل إنه هي النتيجة للي صار في أول 2 سنين من حياتي. لليوم انا ما زلت بتحاش، بقدرش اطلع في عينين ابويا، يعني وانا بحكي معاه بقدرش اطلع فيه، بحس برهبه ما، يعني بقدرش اطلع في عينيه اكثر من 10 ثواني. علاقتي الحميميه جدا مع امي مرتبطه برضو كمان، يعني تخيل انت بتقدرش تطلع بعينين ابوك اكثر من 10 ثواني او اقل، وبالتوازي انت حميميه جدا مع امك، لانه هي كانت 17 سنه وانت لما عشتوا مع بعض فتره، فكنت فاهم كيف. آه، فأنا بالنسبة لي فلسطين هي إياد أحمد النبي وفريال محمد صالح الزهرنا. هي أبويا وأمي، وهي القصص اللي إجت من خلالهم، والرسائل اللي ما زلت بحتفظ فيها. لما أبويا يعني كان يبعث لنا رسائل يهربوها بمعدات الأسرة، تعرف اللي هي يعني يطلع كبسولة. أسير، أبويا يكتب رسالة على ورق محارم مثلا ويلفها بطريقة عجيبة كده فتطلع أقل، ويبلعها ويلفوها بنايلون ويبلعها الأسير ويطلع ويروح على الحمام، تطلع من الحمام ويطلعوها. هاي القصص محفورة بذاكرتي، إنه كيف كان وأبويا يكتب اسمي ويحط حواليه راس قلب. رسائل هاي لما أنا كبرت وصرت في العشرينات أبوي أعطاني إياها وأنا يعني محتفظ فيها. رسائله، وكان يعني لما يكتبها يكتب عاصم الشوق، يعني يلقبني هيك. فأنا بشوف فلسطين بعينيهم، وللأسف إنه ما زالت فلسطين أنا بشوفها بعينيهم الآن، معاناتهم وبهدلتهم
وفي النزوح وخسارتهم لوزنهم. آه، آه، فهي هي معاناة بتتكرر، بتخلي عبء الهوية أكتر، رغم إنه أنا قدرت في لحظة معينة أحقق، آه، كنت قادر على الخلاص الفردي في مرحلة معينة من حياتي، وكنت ومعايا إقامات في أكثر من مكان بقدر أروح وأعيش. لكن قبل الحرب أنا مش عارف شو اللي رجعني للأمانة، لقيت حالي راجع. الهدف الأساسي كان أبوي وأمي. طبعا يمكن برضو معلومة، أنا زوجتي وأولادي ما زالوا برا، ما رجعوش أصلا يعني أنا رجعت على غزة قبل الحرب بشهرين، وكان هم ما زالوا برا البلد، وإحنا عمليا إلنا أكثر من سنة يعني يعني منقطعين كعائلة صغيرة. يعني ممكن أروح أنا باتجاه التعريفات المكرورة تبعت فلسطين هي الوطن، هي فعلا هيك يعني، بس كوني أنا ما حكيتش هيك ما بزرش منها. فلسطين بالنسبة لي كمان، هي فلسطين هي غزة بالمناسبة، لأنه أنا ما شفتش، يعني أنا شفت فلسطين اللي بيحدثني عنها برضو أبويا وأمي، اللي هي أمي مثلا إنه كيف كانت تروح على الأقصى مثلا وهي صبية صغيرة، وكيف كانت تروح على الخليل، تروح طول كرم. أبويا كيف كان لما يروح على حيفا وعكا ويافا وهيك. فأنا ما أنا بالنسبة لي غزة هي فلسطين، وفلسطين هي غزة. آه، وفلسطين بالنسبة لي بشوفها من خلال عينين أبويا وأمي بشكل أساسي، سواء بالمعاناة أو بالتضحية أو حتى كيف هم كانوا شايفين فلسطين التاريخية كلها، كيف ذكرياتهم ورواياتهم وقصصهم عن المناطق اللي أنا ما شفتهاش وكنت محروم إني أشوفها. المرة الوحيدة اللي أنا شفتها ولليوم عالقة في ذهني إنه بال 2004 أنا كنت راجع من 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 جسر الكرامة بالأردن لإيرز بيت حنون. فكنا مرور، كنا في رحلة مع اليونسف لأوروبا، وكنت أنا من ضمن هذا الوفد. وأنا راجع بتذكر لليوم، ذاكر إنه إحنا ماشيين في الشارع وإحنا في الباص رايحين على مقبرة بيت حنون إيرز، وموجود زي في لوحات، مش عارف إذا ضل اليوم، إنه نابلس هيك، ورام الله هيك، أريحة هيك يعني. فأنا بس شفت اللوحات اللي بتقول إنه من هنا الطريق لك، بس أنا ما قدرت للأسف، ما قدرت إني أفوتها. فالملخص إنه فلسطين بالنسبة لي هي عيون فريال للزهار وإياد النبي. فلسطين هي غزة، وغزة هي فلسطين. يعني هذا هو الملخص اللي بقدر أنا أعبر فيه عن علاقتي بفلسطين، وعن الهوية الفلسطينية اللي مزروعة في جواتي. يخلي لك إياهم ويديمهم يا رب. يا رب، يا رب. لما بنحكي عن بلدية غزة اليوم، نحكي عن بلدية كانت ما قبل 7 أكتوبر، بلدية كبيرة، مؤسسات خدمية عظيمة، مقدرات عظيمة، ولا متوسطة، ولا ضعيفة؟ بنفع نبني سكيل مسطرة بالأول وبعدين توصف لي عشان نفهم ما قبل 7 أكتوبر أصلا شو يعني بلدية غزة. لا، بلدية غزة هي واحدة من أكبر 3 بلديات على مستوى فلسطين. بديش أدخل في حوار أكبر بلدية ولا مش أكبر بلد، عشان ما بجلس ما يزعلوا يعني. هلا هي كيف آه، تنحسب؟ هلا في سكيل، يعني مثلا صندوق إقراض البلديات عنده سكيل، بيعمل جريدز للبلديات، بتحكي عن عدد على مساحة النفوذ تبع البلدية، امم عدد المواطنين القاطنين اللي بيستفيدوا من خدمات هاي البلدية. امم آه، يعني تفاصيل، بس هذه هي الأساسية. هلا كبلدية غزة أنت بتحكي عن واحدة من أعرق البلديات، تأسست في 1893 في وقت أصلا ما كانش في بلديات إلا بلديات محدودة، بلدية القدس مثلا. هلا عشان نعمل مقارنة، مثلا أنت بتحكي بلدية غزة بتخدم، كانت قبل الحرب 700 ألف نسمة.
في الليل ومليون مواطن في النهار، لأنه أنت بتحكي من كل المحافظات كانوا بيجوا على مدينة غزة اللي هي فيها المقرات الحكومية والمؤسسات الدولية والشركات الخاصة، وكله كان موجود في المدينة، وبالتالي هي بتخدم مليون. مثلا أنت لما نحكي عن مثلا عشان المقارنة، مثلا بلدية رام الله مثلا بتخدم 40,000 نسمة أو 50,000 نسمة. واو. هلا حتى في غزة اليوم البلديات لما تقارن عدد السكان، طبعا بالمناسبة سكان حي الشجاعية أكثر من 120,000 نسمة، فممكن يطلعوا لنا حي الشجاعية يقولوا الآن بدنا احنا نعمل بلدية لحالنا مثلا. طبعا بحق لهم للأمانة يعني. بس هلا هي بلدية كبيرة، مقدراتها كبيرة، نفوذها واسع. اللي كان يمسك بلدية غزة على مدار التاريخ حتى قبل الاحتلال بالعادة بيكون هو شخصية اعتبارية، ذات نفوذ مهم في على مستوى فلسطين ككل. طبعا بلدية غزة، رئيس اتحاد بلدية غزة، عفوا رئيس بلدية غزة هو كان رئيس اتحاد بلديات فلسطين لحد ما صار الانقسام، وصار رئيس بلدية غزة هو رئيس اتحاد بلديات قطاع غزة، لأنه غزة بلدية مركزية كانت قبل، كانت هي اللي بيكون رئيس بلدية غزة بيكون هو رئيس بلديات فلسطين كلها، اللي تحت أراضي السلطة الفلسطينية، يعني خلينا نقول بشكل أوضح. لكن قديش إنه هي بلدية كبيرة وواسعة ونفوذها ومر عليها عمالقة، بفهمي بيك الحسيني مثلا كان من من أحد أعرق رؤساء البلديات، واللي كان له دور وطني مهم جدا في الحفاظ على الهوية الفلسطينية في قطاع غزة. وأسس مشاريع مهمة جدا ما زالت أثارها حتى هذه اللحظة. وغيره طبعا من الرؤساء البلديات المهمين جدا. هذا من ناحية. من ناحية ثانية بلدية غزة تعرضت لضغوطات هائلة جدا من عقود طبعا، من حتى من قبل 94 ومن قبل حضور السلطة الفلسطينية. كانت تتعرض لتحديات كبيرة، تقليل نفوذها وصلاحياتها، أخذ من مساحتها وتقليل نفوذها من حيث المساحة، مش فقط من حيث الإمكانيات والمقدرات. لكن قدرت البلدية بذكاء أنها تتخطى هاي التحديات رغم أنها تأثرت كثير. الآن الحرب الأخيرة قضت على معظم مقدرات البلدية، سواء المخدرات العينية زي الآليات والمقرات والمقرات الإدارية، الحدائق، 75% من آبار المياه، البنية التحتية، الأشجار اللي لنا 100 سنة بنزرعها في الشوارع طلعت وحرقت، من ضمنها طبعا أشجار معمرة وأشجار يعني قديمة، أشهرهم طبعا شجرة المنطار الشهيرة، اقتلعت في الاجتياحات في حي الشجاعية. أيضا كان في شجر مهم في منطقة الجندي عمره أكثر من 50 سنة أو 60 سنة أيضا اقتلع. هذا طبعا أنا بحكي على الأشجار اللي في الشوارع، غير طبعا الأشجار الأشجار المثمرة اللي في المزارع والبيارات. لا أنا بحكي فقط الأشجار البلديات المتعاقبة في بلدية غزة كانت تزرعها. الواجهة البحرية اللي هي عنوان غزة الجميل اللطيف، اللي كان كل ما يجي حدا على غزة يقول هذا أجمل من أجمل شواطئ العالم. وفعلا كذلك. أنا يعني زرت 10 دول مختلفة في أوروبا وآسيا وأفريقيا، وشفت فعلا شاطئ غزة في شيء
حتى اللي بيجوا من برا وبيشوفوه بقول لك في شيء دافئ كده ولطيف وحنون بخليك تحبه. في كتير ناس عاصم شاطئ غزة، يعني بأماكن تانية ممكن تشوف الشط مع شط بتحكي الجمال والتراب، ميته إطلالته، ممكن هيك تفكر. بس بحالة شط غزة فعليا أنت بتقدرش ما تشوفوش بناسه، يعني لأنه دايما أصلا في حياة موجودة، في يوميات موجودة. لا أكيد الصورة النمطية اللي متاخدة عن الناس إنه هذه غزة بتساهم بالبعد العاطفي والإحساس اتجاه الشاطئ كمتنفس وحيد للناس في عز الحصار. الناس في الحر لما يكون الناس فيش عندها كهرباء وفيش عندها وسائل تخفف عن حالها، كانت الناس تلجأ للبحر. الخطاب مثلا ذكرياتهم كلها مرتبطة بالبحر لأنه فيش مكان آخر. يعني مش زي العالم المنفتح خارجا اللي في أماكن أنت ممكن تروح عليها. لا، هو مم. الناس مرتبطة بالبحر. زعلان بتروح على البحر، مبسوط بتروح على البحر، يوم بدك تتجوز الصلاة على البحر، انت وخطيبتك بتروح على البحر، بدك تاكل سمك بتروح على البحر، بدك تاكل مشاوي بتروح على البحر، لا، بدك تروح مشاويرك بتعملها على بتمرق من البحر يعني. بدك تروح على مم. الجنوب غالبا بتمر من البحر، بدك تشتري تين وعنب بتروح على البحر، بدك تاكل ذرة زاكية بتروح على البحر، بدك تشرب قهوة أو تشرب شيشة بتروح على البحر. آه، البحر يعني الواجهة البحرية لسه ما نحكاش عنها للأسف، لأنه حتى الإعلام بتعامل مع الواجهة البحرية إنه رفاهية نحكي عنها، مع إنه أنا بحكي دائما وكثير حكيت للإعلاميين زملائنا إنه يا جماعة تعال نحكي عن الواجهة البحرية. أنت مش دمرت فقط الكافيهات اللي عمرها عشرات السنين، ولا دمرت واجهة الناس كانت بتلجأ إليها، ولا دمرت فقط آه، ال- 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 اللي هي الاقتصاد المرتبط فيها وأعمال الناس والمشاريع الصغيرة اللي كانت عايشة هناك. لا، أنت دمرت ذكريات الناس، دمرت آه، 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 الصورة النمطية اللي كانت الناس ماخذاها عن بحر غزة. طبعا اجى بعدين مجزرة النابلسي اللي صارت مرتبطة كمان انه صورة البحر لما الناس بتجري صارت صورة نمطية مؤذية. فهاي بشكل إجمالي البلدية تضررت كثير يعني. لا، احنا متفائلين للأمانة لما نقعد، ورئيس البلدية الدكتور يحيى السراج بالمناسبة هو كان برا البلد أصلا لما قامت الحرب، كان برا البلد، كان في تركيا في اجتماعات مع اتحاد البلديات هناك. قامت الحرب يوم السبت، يوم الأحد كانت طيارته، يوم الاثنين دخل البلد. آه، هو متفائل جدا للأمانة، وبحاول يعني بنحاول نكون متفائلين بأنه احنا ممكن، لكن خلينا نكون منطقيين وواقعيين. الدمار كتير كبير، يعني البلدية ومقدراتها وإمكانياتها دماره أكبر مما يمكن وصفه. أحيانا إحنا بننزل ملخص انفوجرافيك كده بيختزل الدمار بعشر أرقام، بس عمليا الدمار أكبر مما يمكن وصفه. بنفع تقول لي البلدية ما قبل 7 أكتوبر شو كانت بتقدم خدمات للناس؟ لا، بلدية غزة هي بتقدم معظم الخدمات الأساسية للمواطنين. يعني بمعنى أنت من لحظة ما تصحى من تصحى، المية اللي بتغسل وجهك فيها، والمية اللي بتتاخذ من البيت اللي هي الصرف الصحي، ومعالجة مياه الصرف الصحي، والنظافة، تنظيم الشوارع، الحدائق العامة، مكافحة الحشرات والقوارض، تنظيم الواجهة البحرية، ترتيبه، أنظمة البناء والمحافظة على التعديات، تنظيم الأسواق في المدينة وضبط التعديات فيها، الجزء ما يتعلق طبعا تعبيد الشوارع والطرق، البنية التحتية اللي فيها، الإنارة تبعت الشوارع،
الحدائق العامة، الأشجار اللي بالشوارع وتزيين الشوارع، آه، الإنقاذ البحري اللي هو المنقذين اللي بيكونوا في الشط ويتابعوها، متابعة الرقابة الصحية على المطاعم وال والمنتجات الغذائية بشكل عام، إتلاف المنتجات الغذائية غير الصالحة أو حتى المنتجات الضارة تكون عند بلدية غزة، جمع وترحيل النفايات من المدينة ونوديها على مكب النفايات الرئيس من المدينة. طبعا هذا بالتوازي مع العلاقة مع لجان الأحياء والشباب واللجان المجتمعية وتعزيز دورها الخطة التنموية للمدينة، وإنه هذا كليته كانت البلدية بتشتغل وعندها طواقم ده في البلدية بتشتغل فيه. بلدية غزة تحديدا كبيرة، يعني بتحكي عن 1500 موظف. يعني الخدمات، أنا يمكن طبعا هذا اللي تورد لذهني بشكل مقتضب وبسيط، لكن هو عمليا في خدمات أكثر. كل نقطة أنا حكيتها فيها تفريعات تحتها في نقاط فرعية كثيرة تحتيها. الآن كنا بنحاول طبعا في قطاع مهم جدا أنا ما حكيت عنه، قطاع المراكز الثقافية هو برضو والرياضي. يعني مثلا ملعب اليرموك هو يتبع لبلدية غزة. المكتبة العامة الوحيدة اللي موجودة في نفوذ بلدية غزة، مكتبة بلدية غزة، هي تابعة لبلدية غزة. مركز رشاد الشوى الثقافي، وفي مكتبة ديانة ماري الصباغ برضو يتبع لبلدية غزة. مركز إسعاد الطفولة هو أيضا اللي تعرض لأضرار كبيرة، هو يتبع لبلدية غزة والموظفين اللي في بلدية غزة. حتى مركز القطان للأطفال هو على أرض لبلدية غزة. بلدية غزة اقتطعت جزء من أرضها وأعطته لمركز القطان حتى يقيم عليه المركز الأطفال، مركز مهم جدا. وما زالت بلدية غزة حتى هذه اللحظة يعني الأرض هي أرضها، وأعطته لمركز القطان كمركز مهم جدا لخدمات الأطفال. وبالتالي هذا قطاع مركز هوس الثقافي اللي إجا افتتحه وزير الخارجية النرويجي في التسعينات القرن الماضي، كان هو بيقدم خدمات رياضية وثقافية وتدريب للأطفال. المكتبة العامة كان فيها قاعة تورينو للغات، وكان فيها قاعة تدريب. هذه كلها الخدمات كانت بتقدمها البلدية. حتى دعم المبادرات الشبابية، كان الشباب، تعرف أحيانا في شباب ناشطين لكن ملونين يعني، فكانوا يلاقوا البلدية هي المكان أقرب لهم، يعني لو بدهم يلاقوا احتضان ودعم من مختلف الألوان لهم، يعني كانوا يجوا للبلدية ويحصلوا على دعم، يعني سواء دعم لوجستي أو حتى دعم بالمقدرات ودعم من طواقمنا وشي زي هيك. البلدية ساهمت في دعم كتير ناس. أنا مثلا بال 2004 البلدية عملت مجلس أطفال بلدي، وأنا كنت عضو مجلس أطفال بلدي بال 2004. انتخابات، كان دعم من اليونيسف، مشروع من اليونيسف بتنفيذ بلدية غزة، وقعدنا مع رؤساء البلديات، وأنا كنت عضو مجلس أطفال بلدي. والبلدية هاي دربتنا وعلمتنا وطلعتنا دورات خارجية. طلعت أنا على أوروبا وزرنا أكثر من بلد من البلدية. الآن البلدية كانت برضو حتى في الفترات السابقة قبل الحرب كان في مجلس أطفال فلسطين، زارنا في البلدية وقعدنا معه والتقينا واتفقنا. هذا الكلام في شهر سبتمبر قبل الحرب ب3 أسابيع. زارونا مجموعة من الزملاء واتفقنا على خطة لدعم هدول الأطفال وتنميتهم وتعزيز دورهم. كانوا أطفال بين 12 وال 14 سنة. أنت قاعد بتحكي البلدية أكبر من الحكومة يعني. هلا هي اسمها حكم محلي، هي البلديات اصلا
هي مفهوم انه تحت هي وزارة حكم الحكم المحلي، محلي. بس لتعدد نشاطاتها بالحالة اللي انت بتحكي عنها. لأنه بلدية ف غزة هيك، لأنه هي أصلا قبل الحكومات، هي أصلا قبل فهمت. الاحتلال، فاهم كيف؟ لأجل سياقها التاريخي بتقصد انه هي اصلا كانت فاعلة باكثر من مكان وضلت. حتى دورها الوطني، يعني يمكن احنا ما حكيناش عنه، دورها الوطني هو في مكان مهم جدا كل الفترات من الانتداب البريطاني، مم. حتى ما قبل الانتداب البريطاني والاحتلال، وفترة حتى الإدارة المصرية لما كانت موجودة هنا، كانت بلدية غزة موجودة. يعني فيش ولا مرة حدا سكر بلدية غزة، لأنه كان لا يمكن إنه تتسكر، لا يمكن إنه أنت لأنه إذا عمليا بلدية غزة راحت، أنت عمليا 3/4 الخدمات الأساسية، أنا بحكي اللي بيحتاجها المواطن تتوقف. فمين و- ما كان يجي على غزة، بالذات بلدية غزة، كان لا يمكن يتم تجاوز البلدية، لأنه عمليا كثير من الخدمات اللي بيحتاجها المواطن هي بتمر بطريقة، أقول لك حتى بعض الخدمات اللي هي خارج نفوذ البلدية كانت بطريقة ما لازم أنت محتاج ورقة من البلدية. يعني مثلا شركة الكهرباء كانت تتبع للبلدية، يعني خدمة الكهرباء كانت تتبع للبلدية. في لحظة معينة قرروا أنهم يفصلوا وياخذوا خدمة الكهرباء من البلدية، تمام، بس ظلت الإنارة، مثلا إنارة الشوارع عند البلديات، خدمات المرافق الأساسية عند البلديات. فصرت لما أنت بدك تروح على شركة الكهرباء عشان تعمل معاملة، لازم تيجي على بلدية غزة تعمل شيء يعني. حلو. مم. أقول لك في يعني هم فترة بالاخر الخمسينات، اخذوا مسار الكهرباء بس من البلديه على هيك يعني. ضلت يعني البلديه بتعمل الشغل واخذوا مصاريها. في السبعينات مثلا كان التصريح اللي بدك تطلع تسافر فيه على الأردن بيصدروا رئيس بلدية غزة، رشاد الشو. يعني كان حتى لها نفوذ في أكثر من، يعني متعلق حتى بالسفر، كان في مم. تصريح سفر أنت بتيجي تاخده من بلدية غزة، من رشاد الشو، عشان تسافر تروح على الأردن، تطلع من معبر بيت حنون وتسافر، تروح على الأردن، تاجي تاخذ التصريح من هنا. فمهم انت إن انت احنا نعزز دور بلدية غزة ك... كبلدية بتقدم خدمات، بلدية مدنية عريقة بتقدم خدمات للمواطنين، موظفينها هم خليط من آه، من كل الطبقات الاجتماعية والسياسية اللي موجودين بالبلد. آه، أتمنى للأمانة إنه يكون في مراعاة لهذا الموضوع، إنه البلدية أثبتت دورها حتى كمان في فترة الحرب. انا بدي اسالك على هون تحديدا. يعني انت اللي قاعد بتحكي لي السياق التاريخي كتير مهم او حالي فعليا بليش ممكن الاحتلال يتعمد ضرب البلدية ومقدراتها. يعني بالعادي انت ممكن تفكر انه ضربوا مجموعة هون ولا قصة هون ولا سيارة هون ولا شغلة هون وتراكمت فعليا الضرب. بس انت اللي قاعد بتقوله اذا كانت الغاية فعليا تهجير الناس وضرب مقومات الحياة اللي موجودة، فأنا بدي أضرب العنوان، فالعنوان هو البلدية. أنا هيك عم بفكر صح؟ أنا بدك بفكر تراعي صح. بدك تراعي بدك تراعي المخاطرة اللي أنا فيها، فأنا حجاوب إجابات آه، لا اعمل انت اللي بريحك بالاخر. يعني انا عم بسأل وانت بدك تجاوب كيف بريحك يعني. لا، البلدية والامل لإلك والافضل لإلك بالاخر هي مادة يعني. دورها مهم للغاية. في فترة الحرب هي بتقدم أولوياتنا في الحرب هي التالية: واحد، خدمة المياه. اثنين، خدمة الصرف الصحي. ثلاثة، جمع النفايات. أربعة، فتح الشوارع المغلقة، فعل القصف الإسرائيلي. فلمعظم الخدمات الثانية عمليا توقفت أو أوقفت بطريقة ما. حتى الخدمات الأربعة، الأولويات الأربعة اللي احنا بنشتغل عليها، تضررت بشكل كبير جدا. يعني اجت فترات كان نصيب الفرد من الماء
في مدينة غزة لا يزيد عن 2 لتر يوميا، في حين أن المعايير الدولية بتحكي عن 120 لتر يوميا. إجت فترات أنه النفايات متراكمة مش في محيط مراكز اللواء، في قلب مراكز اللواء، في قلب المدارس، في قلب مستشفى الشفا، لأنه فعلا كانت الخدمات تتضرر بشكل هائل وغير مسبوق ولا يمكن تخيله. بعرف إذا في الآن إذا ممكن نفصل في هاي الخدمات كيف إنه فعلا إنه إحنا بنقول إنه والله هو فعلا تضررت الخدمات، مش إنه ما تضررتش، ومش تضرر ضرر جزئي، لا، الضرار بليغة وهائلة في مختلف الخدمات الأساسية اللي بتقدمها البلديات. يعني مثلا خلينا نروح لاتجاه المي. لما أجي أحكي اليوم أنا من بداية العدوان لحد شهر 4 يعني 7 أشهر كان الاحتلال قاطع مية مكروت اللي هي بتمثل 25% من إجمالي احتياجات المواطنين من المياه. يعني 25% من على مستوى القطاع. أنا بحكي عن بلدية غزة، هو الآن بيعطي تمام. لأكثر من بلدية، بس أنا بحكي كبلدية غزة. في ثاني يوم أو ثالث يوم العدوان طلع وأعلن الاحتلال، قال لا وقود ولا ماء ولا كهرباء. ذاكر التصريح. مزبوط. بس لما سكر الحنفية، لما انت بتقول 25% بتذكر صورة اغلاق المي يعني. عم نعم. تحكي انه في 25% من مياه بلدية غزة توقفت. وقف. البلديات الثانية النسب قريبة من هذه النسبة، ولا في ناس تعتمد اكثر من هيك بكتير؟ أعتقد المناطق الجنوبية والوسطى بتعتمد بنفس النسبة. اوكي. حلو. تمام. هلا وبرضه في نفس الفترة في أول العدوان محطة التحلية التابعة لبلدية غزة اللي موجودة في شمال غرب المدينة بتمثل 10% من إجمالي احتياجات المياه من المواطنين، توقفت. صار عندي إجمالي 35% من المياه وقف. متوقف. عندي آبار الصفا هي عبارة عن آبار مركزية مهمة جدا في شرق المدينة. هاي لما دخل الاحتلال في الاجتياح البري اتدمرت. هاي بتمثل كمان من 20 ل 25% فقط. هاي الآبار، آبار الصفا بنسميها، كمان 25% من آبار المياه، من إمدادات المياه اللي بتحتاجها المدينة. هاي صار عندي أكثر من 60% من الآبار متوقفة. لأن هذا كله لما أحطه في سياق إنه كمان حتى هذه اللحظة اللي اليوم اللي أنا بحكي معك فيها بعد العدوان، بعد الاجتياح الأخير على منطقة الشجاعية وتل الهوى، عندي البلدية فيها 75 بئر، كان قبل الحرب 75 بئر مياه مركزي بتزود فيه يعني بعد ما ناخذ من مية مكروت والمية محطة المعالجة ضل في عندي نقص 65%. 65% بيتم تغذيتهم من آبار المياه ال 75 اللي عددهم 75 بئر. كان في 5 مالحين جدا، يعني ملوثين وملحين، هذول شغالين لكن احنا طفيناهم قبل الحرب لأنه نسبة الملوثات فيهم الملوحة عالية جدا فطفيناهم. نعتبر انه الاجمالي 80. اليوم انا عندي 60 بئر، يعني 75% من اجمالي الابار مدمر اما كليا او جزئيا. بشكل دقيق عندي 44 بئر مدمر كليا، 16 بئر مدمر جزئيا. وبالتالي يعني ما اقدرش اقول انه هو ما استهدف، هو استهدف الان. وبالتالي البلديه عملت يعني الان طواقمنا، تخيل في صيانه مياه مكروت لما في شهر 4 بدينا وراحت الطواقم تعمل عملية الصيانة في مخاطرة عالية جدا جنب الحدود، تعمل صيانة وبعدين تعمل ضخ، تكتشف إنه بعد 10 متر في الخط مفجور. ما أنت بتقدرش تكتشف وين الانفجارات، إيش الواضح بتصل. يعني إحنا مهندسين وفاهمين تفاصيل، بس أنت بالآخر ممكن يكون الخط مكسور بس هو تحت الأرض، يعني متضرر الخط بس فوقيه رمل فأنت مش شايفه. بتشغل بتضخ المية بتلاقي إنه في خط، تروح بتصلحه.
إصلاح الآبار مثلا. أنت يعني بتفحر في الصخر عشان أقدر أزود كميات المياه للمواطنين من 2 لتر ل 10 لتر يوميا. أنا يعني عموما عشان برضو يكون واضح. مثلا خلينا ناخذ إحصائيات. قبل الحرب كان المتوسط اللي بحصل عليه الغزي تقريبا 83 لتر يوميا. في الضفة بحصل المواطن الفلسطيني في الضفة بحصل على 89 لتر يوميا. الإسرائيلي بحصل على 300 لتر يوميا. حلو. 300 المتوسط، في أكثر من هيك. اليوم أنا عندي الرقم انخفض في غزة ل 2 لتر أو 1 لتر أو 3 لتر يوميا في بعض الأرقام، وارتفع في الفترات البلديات يعني كانت تعمل صيانة وشغلة لا تقريبا ل 15 لتر. أنت بتخيل إيش يعني 15 لتر مياه يوميا شامل؟ مياه الطبخ، مياه الاستحمام، مياه الشرب، الجلي، النظافة الشخصية، بدك تغسل وجهك وتفرش أسنانك و... وتتوضأ وتشطف الدار. 15 لتر. لا، إيش أبعاد الأزمة؟ أزمة المياه هاي يعني إحنا بنطلع بنقول، وهي برضو حكيناها وكررناها، الإعلام أحيانا بيعطي الأزمة، أزمتنا هنا على شكل سندوتشات. أزمة مياه، شح 100%، المواطن يحصل على ما لا يزيد عن 15 لتر يوميا بس. الاحتلال دمر 75% من الأعمار. ندخلش في العمق مثلا. أنت اليوم عشان تتحمم تاخذ دش في أي مكان، تروح تدخل الحمام تاخذ المنشفة تتحمم. في غزة تحديدا في المناطق الشمالية أو حتى في كل قطاع غزة، الاستحمام هو عبارة عن مشروع يعني كامل متكامل. بدك تخطط له وتجهز له. تعرف أول حاجة من وين توفر المية. مش توفر مثلا لو بدك تتحمم ب10 لتر، 10 لتر هي ولا شيء. يعني متوسط الناس بتتحمم يعني تاخذ دش برا بأضعاف هاي الكميات. نفترض 10 لتر، يعني أنت حصتك في اليوم 10 لتر. بدك توفر المية، بدك توفر مكان الاستحمام. ما فيش مكان للاستحمام. اليوم لو واحد نازح في مدرسة فيها 5000 شخص وفيها 10 حمامات، ال10 حمامات هاي مش مجهزة للاستحمام، هاي لطلاب مدارس في الأساس، يعني بتكون مش مجهزة وبالعادة مش نظيفة وفصيلة كتير. جهز المية ومكان الاستحمام، وبدك تتأكد إنه مكان الاستحمام فاضي، إنه فيش عليه ضغط، مش عليه زحمة. عشان هيك أنا بقول يعني أحيانا في ناس للأسف، يعني بالذات فئة الأطفال وفئة السيدات، يعني أنا بعرف ناس تقعد شهر، نساء بقعدوا شهر بيتحمموش، ما ياخدوش دش. مش لأنه الدش عبارة عن رفاهية، لأنه هي لو جاه لترين 20 لتر مية هي بدها تطبخ فيهم وتجلي فيهم. اليوم أنا عندي، تفضل. لا تفضل تفاصيل كمل، كثير كنت في موضوع أسأل. المية يعني. يعني أنا مثلا اليوم عندي أولاد أختي مثلا، في معظمهم عندهم تسلخات جلدية وأمراض جلدية لأنه بتحممش بالقدر الكافي في عز الصيف اللي أنا بحكي فيه، وفيش مطبخ وفيش تهوية وفي بعوض وحشرات منتشرة جدا. أنت مش قادر تعطي للولد كل يوم حمام واحد. يعني يعني طفل صغير عمره 2 أو سنة، جسمه وبشرته بتكون كتير حساسة، وهو أصلا بالوراثة عندهم بشرة حساسة. تحسن على الولد يا سيدي. من ناحية ثانية عشان تعزز الأزمة، عندي ابن أختي براء، في رمضان الماضي بيجيني براء بقول لي يا خالو بدك تزورنا؟ قلت له بدي أزوركم يا خالو. قال تعال يوم الثلاثاء.
براءة طبعا بالمناسبة مش شاب عمره 15 16 سنة، لا عمره 11 سنة. قال تعال يوم الثلاثاء. أنا يعني ليش يوم الثلاثاء يعني؟ شو بده مني؟ يعني ليش؟ قال عشان يوم الثلاثاء أنا بحملش مية على الطابق الرابع، فبكون مرتاح، فبدي إياك تزورني وأنا أكون مرتاح. فأنا قلت له حاضر والله غير أزورك يوم الثلاثاء. بعدين راح أنا، طب هو ليش بيحملش مية يوم الثلاثاء؟ يعني فاهم، خطر في بالي. أنا قلت له براء تعال، أنت ليش تحملش مية يوم الثلاثاء؟ يعني إيش معنى يوم الثلاثاء بتحملش مية؟ قال ما هو أنا وابن عمي متفقين، هو يوم الاثنين بيحمل حصتي، هو أنا يوم الاثنين بحمل حصته مضاعفة، وهو يوم الثلاثاء بحمل حصته عشان نرتاح. تخيل إنه هو يعني مثلا بيحمل 5 جلان مية، كل جلان 20 لتر، يعني 20 كيلو. 100 كيلو بده يحمل طفل عمره 11 سنة من الطابق الأول على الطابق الرابع، وفي يوم بيجي هو بيحمل 200 كيلو. يعني أزمة المية مش بسيطة، لما نقول شح مية مش بسيط. طبعا انت هو بيحملها من تحت، لكن في حدا بيروح بيحملها من على بعد كيلو، بيجيبها من مكان تاني بيطلعها. فاهم كيف؟ طب هي عاصم، أزمة مش بسيطة. عشان أفهم عليك الأزمة أكتر، أنت حكيت رقمين، حكيت إنه في أيام وصلت ل 2 لتر، وبعدين بفضل شغل البلدية وصلت ل 15 لتر اليوم. إذا بدنا نحكي على مدار الأشهر على مدار الأشهر العشر أشهر اللي إحنا قاعدين يعني ما بعد شهر 10، بنفع تحكي لي أرقام أو بتقدر تتذكر أرقام إنه وصلت لكذا بعدين طلعت بعدين نزلت، عشان أعرف بس قديش يعني اللي بنحكي عنه مش بشبهش فكرة إنه 3 أيام ورح تقطع الكهرباء عن المكان الفلاني، فبدي أمسك بس الخارطة كمان. لا، أشوف عليك. قطاع المية بالذات الأرقام فيه مش أسبوعية ولا شهرية، هي مرتبطة، كل ساعة بتغير الظرف. مم. يعني أنا امبارح الرقم بيختلف عن اليوم. مم. حوضح لك. آه، هذا الأمر مرتبط بعدة أسباب طبعا. يعني مثلا اليوم أنا عندي، آه، خلينا أخذ نموذج الأخير. صلحنا مية مكروت، بدينا نضخ مية. في عندنا مجموعة من الآبار صلحناها، بنضخ تقريبا حوالي 30 بير، بنشغلهم بشكل جزئي، عدد ساعات تقريبا 10 ساعات أسبوعيا. طبعا 10 ساعات أنت بالوضع الطبيعي كنت تشغل كل يوم 10 ساعات، اليوم تشغل صرت بالأسبوع 10 ساعات. دخل وقود من سلطة المياه الفلسطينية ونسقت لنا لدخول الوقود. دخل هذا الكلام كان الساعة 10 قبل دخول الشجاعية. الساعة 10 ونص تغير الأمر لعدة أسباب. أول حاجة الآبار الرئيسية اللي موجودة في الشجاعية وآبار الصفا اللي صلحناها جزئيا ومؤقتا بطلنا قادرين نصلح. خط مكروت تضرر وصار فيه انفجارات وبطل شغال. والمحابس اللي على شارع صلاح الدين اللي المهندسين بروحوا عليها عشان يبدلوا يحولوا المية على مناطق بطلوا قادرين يصلوها، وبالتالي انخفضت من 15 لتر يوميا للترين يوميا أو لأقل من لترين يوميا في نص ساعة. نص ساعة فقط فرقت في الوضع. حلو. هلا مم. الآن الفترة الحالية اللي أنا بحكي معك فيها، شغلنا أبار الصفا. مكروت لسه ما اشتغلتش، لسه فيها أضرار كبيرة بعد ما دخلوا الشجاعية. أضرار الشبكة تبعت مكروت كتير هاي، الشباب بيصلحوا فيها. مكروت مش شغال، أبار الصفا شغال، وقود أقل. فالنسبة بطلت 2 لتر، صارت عبارة عن 4 لتر، بس برضو كمية قليلة جدا. يعني مم. يعني أقول لك حتى 15 لتر وحتى 20 وحتى 40 لتر وحتى 50 لتر مش كافي، بالذات إنه إحنا بنحكي عن مية أصلا غير صالحة للشرب. مية ملوثة، يعني فيها نسبة ملوثات مش بسيطة. مية غير صالحة للشرب. يعني يعني على هذا الموضوع لما أهلي نزحوا على الشفا في شهر 12،
كانوا يطبخوا على النار طبعا وهم في فيجيبوا مية مش عارف هيك، ما يحطوش ملح على الأكل لأنه المية مملحة وجاهزة. يعني المية اللي بطبخوا فيها بيعملوا رز مثلا أو معرفش إيش كانوا يطبخوا عدس أو أي إشي، ما يحطوش ملح لأنه المية فيها ما يكفي من الملوحة أصلا إنه أنت آه، إنه أنت تحط ملح أصلا. ف... فأنا يعني الأزمة بشكل عام أشرس وأصعب وأقسى من مجرد رقم أنا بحكيه إنه والله 75% من الآبار تدمرت أو 70,000 متر طولي من شبكات المياه تضررت في مدينة غزة لوحدها. بدي أسألك كمان أسئلة صغيرة هسه هيك بس هاد. تفضل. أول شيء مكاروت هي شركة المياه الإسرائيلية اللي بتورد نعم. فعليا لغزة ولا الضفة الغربية ولا ولا الضفة نعم. عشان تغطي العجز فعليا اللي موجود داخل غزة. هذه من إمتى العلاقة معها أصلا موجودة؟ هاي بعد 2014، بعد أوكي. حرب 2014. هلا هي فيها كثير تفاصيل، هي بالأساس جزء من اتفاقيات فلسطينية مع الاحتلال الإسرائيلي بما يتعلق بالمية، لكن هم عملوا بهاي الاتفاقية بعد حرب 2014. أوكي. وزادت الكمية، بدأت بكميات أقل وبدأوا يزيدوا الكميات. كانت تصير فيها أحيانا مشاكل فنية وغير فنية، وكذلك في بداية 2014 في بداية أكتوبر حرب 2000 أكتوبر 2023 وقفوها، وبعدين في شهر 4 صار في تفاهمات مع سلطة المياه من خلال سلطة المياه الفلسطينية، وتم تنسيق الأمر شو التفاهمات؟ هون أنا هذا سؤالي الثاني. أنت تعرف لأنه إحنا يعني بسياق التدوين والحوارات، فأنا بحسك إنك أنت عارف شو بدي أسأل فبتجاوب لحالك قاعد يعني. حلو. سلطة المياه الفلسطينية هي الجهة الوسيطة اللي بيننا وبين شركة مكاروت، لأنه هي بالأساس العلاقة بين سلطة المياه ومكاروت مش معنا مباشرة، إحنا بسمونا مستفيد. أوكي. حلو. المشغل الأساسي تبعها أو صاحب العلاقة الأساسي معها هو سلطة المياه الفلسطينية. وأنت بتحاسب سلطة المياه بتحاسبك؟ أيوة صحيح. تمام. أوكي. تمام. خلال ما قبل شهر أبريل كان في محاولات كلها باءت في الفشل، كان في تشديد كتير على ما يتعلق بقطاع المياه من ناحية الوقود ومن ناحية مية بكرات. في شهر أبريل نهايات مارس بدايات أبريل صار في حكي إنه إحنا سلطة المياه بدنا ندخل لكم وقود، بدأ بكميات قليلة وبدأ يزيد، ما زالت كميات غير كافية لكن بدأت تتحسن. وأيضا قالوا بدنا نشغل مياه مكروت، المهندسين قالوا عنا إنه إحنا في عنا أضرار كتير في الشبكة، وصار في عملية صيانة للشبكة بالأول، وبعدين ضغط تجريبي صرنا نكتشف وين في أضرار تانية، وبعدين المهندسين يروحوا يعملوا لها صيانة، وبعدين استمرار. طبعا هذا كله يتو بجهود مشتركة مع سلطة المياه مشكورة. تمام. وبتقصد التنسيق للطواقم، حتى لما بتحكي لي انه راحوا على مناطق حدودية، ففعليا هون في تنسيق من خلال سلطة المياه انه في 1 2 3. نعم، وبالتالي هذا الجهد كان هو جهد تشاركي بين بلدية غزة وسلطة المياه، وأيضا كمان جهد من مصلحة مياه بلدية الساحل. وبالتالي جهود مشتركة. عشان اتاكد، سلطة المياه عم نحكي تابعة لمين؟ لا مش سلطة لرام الله صحيح. سلطة المياه في رام الله صح؟ نعم صحيح. اوكي. صحيح. سلطة المياه في رام الله والطواقم اللي موجودة هناك. هلا شوف كيف، عشان برضه أنا أكون واضح، إحنا كبلدية غزة علاقتنا مع الجميع علاقة كويسة جدا. يعني قبل الحرب وأثناء الحرب إحنا بنتعاون. بالنهاية القاعدة الأساسية اللي إحنا بنحكي فيها إنه إحنا جهة مدنية خدماتية بتخدم المواطنين ومعنية بتسهيل الخدمات للمواطنين بغض النظر عن الظرف السياسي المحيط. ملخص. انا بسألش عشان هيك، انا بسأل لانه في معطيات صغيرة لإلك انت عادية. لا يعني انا التصنيفات هذه توزيع المياه عرفته في الحرب،
مم. وقضية إنه في تنسيق عم بيكون لأجل إصلاح خطوط مياه عرفته كمان مؤخرا. فأنت بتحكيهن زي كأنه المعروفات أو معروفات للكل، فعشان هيك بس جربت لا لا، أفصلهن كويس عشان انك أكون بنوضح، الصورة لا كويس كاملة. انك بنوضح حتى كمان هذا الشيء لصالح البلديه بالاخر، انه البلديه مؤسسه خدماتيه مدنيه منفتحه على العلاقه بما يخدم المجتمع الفلسطيني وتقديم الخدمات الاساسيه للمواطنين. هلا يعني بالتالي النقطه اللي بحكي فيها انه الارقام متذبذبه يوميا، اقول لك حتى كل ساعه تتغير. يعني مثلا بعد دخلة الشجاعية وتل الهوى الأخيرة في عندي 4 آبار طلعت عن الخدمة، 3 في الشجاعية وواحد في تل الهوى. قديش أخذك وقت لرجعتهن؟ لا لسه ما رجعوش. ليش شو بدهم؟ يعني اللي جزء منه متضرر يعني مدمر كامل، 2 دمار كلي و2 دمار جزئي، واحد في تل الهوى، واحد في الشجاعية دمار جزئي، و2 في الشجاعية دمار كلي. طيب هدول فضول الاستهداف للآبار بحد ذاته أنت لما رحت أو هو سمعته، ولا أنا ما فعليا عندي، بالنتيجة؟ أنا ما بقدر أعرف. يعني ما أنا في طواقمكم ما وصلت أصلا؟ لا، هلا بصل بعرف انه دمار كلي، بس انا ما بقدر اقيم انه هو استهدف مباشر ولا ضمن امم تجريب. انا ما عندي بالنهايه لجان تحقيق. احنا طلبنا طبعا يعني في اكثر مره، يا جماعه احنا منفتحين يعني بالاخر، اذا في حدا بيشتغل في هذا الموضوع ومعني. طبعا ايام ما استهدفوا زملائنا في سقيا الماء، شهداء سقيا الماء اللي كانوا على راس عملهم في يونيو الماضي، 5 من ضمنهم المهندس مدير المياه والبيئة، مدير عام المياه والبيئة، المهندس أنور الجندي كان من ضمن الشهداء. يعني هو المسؤول أصلا عن الخدمات الأساسية زي المياه والصرف الصحي والنفايات، هي قطاعات تحته. احنا قلنا انه اذا في اي جهه بتعمل تحقيق اهلا وسهلا، احنا ما عندنا مشكله. يعني احنا بنشتغل بشكل علني، طواقمنا موجودة بشكل عام يعني، وعمليا حكى معنا أكثر من جهة سواء إعلامية أو جهة حقوقية بدها تحقق في الموضوع، وإحنا كنا منفتحين على أي شيء. طيب وبالتالي طبيعة الضرر اللي بصير في المرافق البلدية أنا ما بقدر أحدد إذا هو إيش طبيعة الاستهداف، لأنه أنا ما بكونش موجود في المقر وقتها، لأنه بالآخر أنا طواقمي لما يكون في يعني توغل بيسحبوا، ما بكونوش موجودين في البير مثلا. حلو. فحيثيات الاستهداف انا بالنسبه لي بتكون مجهوله. طيب احنا هلا الى حد ما فهمنا، بعتقد ورح نضل نمرق عليها قضية المياه، يعني فريق المياه وقسم المياه والتحدي الأساسي. عندي فضول أعرف على النفايات. آه، آه، آه. وملفت فعليا تعرف، لأنه زي كأنه بتم إهمال الأمر، يعني حتى بالنقاشات الإعلامية إذا هناك بيحكوا لك أنه في 75% ولا بيرين راحوا، هون ما حدا بجيب سيرتها. ولفتني أصلا أنك أنت أصريت عليها في الأول وهسه، يعني في أكتر من مكان ذكرته. لا. بنفع نحكي ما قبل وبعدين ندخل برضو نفس الشيء؟ اوكي. لا. آه. قبل الحرب باسبوعين، 3 اسابيع تحديدا، في 15/9 بلديه غزه كانت وصلت لمرحله انه المدينه نظيفه، بمعنى نظام جمع النفايات، جمع وترحيل النفايات في داخل مدينه غزه كان نظام كويس نوعا ما، يعني مش 100% بس نوعا ما كويس. كنا شغالين حملة اسمها شاطئ غزة نظيف، يعني حملة مع الناس ومع المجتمع، وكان معنا 200 متطوع، توعية وتوزيع أكياس بلاستيكية، يعني حملة ممتازة على مستوى المدينة. وهذا كان في خطة تطويرية إنه إحنا بدنا نخلي كمان نطور العمل ونخلي الجمع ليلي، إنه حتى كمان المواطن يعني هو ما يشوفش اصلا عامل النظافه وما يشوفش شاحنات جمع النفايات. يعني وصلنا لهي المرحله من التفكير انه احنا بدنا نجمع، وعملنا خطه الجمع الليلي وبدينا فيها في 15/9، وعملنا حمله ونشرناها وبدينا عمليا في الجمع الليلي بالشراكه مع القطاع الخاص والمجتمع المحلي والشركات الاعلاميه، واشتغلنا شغل كويس. يعني حتى نزلنا
يعني إعلانات مصورة وإعلانات إذاعية، إنه عشان نخلي الناس تصير تطلع النفايات بدل ما تطلعها 8 صباحا تطلعها 8 مساء. وهذا كان الإشي بده يخفف من كتير شغلات متعلقة بالكلاب الضالة والحيوانات، يعني له فوائد كتير، يعني هو جزء تطوير المدينة. هذا الكلام في 15/9 أنا ذاكر، لأنه كنت أنا يعني من أعضاء اللجنة اللي كانت شغالة على موضوع خطة الجمع الليلي، من ناحية فنية ومن ناحية كمان ترويجية والتعاون مع لجان الأحياء واللجان المجتمعية. في 7 أكتوبر طبعا بدأت هذا. احنا بداية استمرينا لمدة تقريبا 10 أيام أو أسبوعين نحاول قدر المستطاع نستمر بالخدمات الأساسية. كان عندنا شوية آليات نقدر نشتغل فيها، كان عندنا شوية مخزون من الوقود نقدر نعتمد عليه، كان توقينا لسه ما كان بلش، انت عم تحكي 10 ايام لسه ما كان بلش الضرب لمقدرات البلدية، يعني لسه في سيارات بلدية. في طبعا اسطول تمام. البلديه، اسطول كبير، يعني انت بتحكي يزيد ما عن أنا لا بسأل بس بهمني شوي تفاصيل اه تايم لاين. سامحني بضل أسأل أسئلة صغيرة بس عشان أكون البازل كاملة في راسي. بنحكي إحنا كنت أنت واصل لمحل إنه عم تعمل إشي متطور جدا على مستوى البلديات، بإنك أنت تجمع وتنظف فعليا بالليل، يصحى المواطن يلاقي فعليا منطقته نظيفة ومرتبة، وبشوفش حتى فكرة عملية التنظيف بحد ذاتها، فهو حتى بيعتاد عليها الشاحنه بهذا اللي المشهد. بتمر هو ما يشوفهاش. تمام. الآن إجا 7 أكتوبر، بلشت أنت فعليا لساتك بتحاول تستمر بالعمل أو استمريت بالعمل بشكل طبيعي؟ استمريت بالعمل. تمام. هلا خلينا نقول العناصر اللازمه لعمليه جمع النفايات هي التالي: 1، العمال النظافه. في عندي كان شركه خاصه، القطاع الخاص اللي انا بشتغل معه في جزء من المدينه في جمع النفايات. 3، الآليات بمختلف أنواعها، شاحنات، ضاغطات، كباشات، جرافات. 4، الوقود اللي بيشغل هاي الآليات. حلو. هلا أنا في بداية العدوان وبدأت الحرب أنا كنت قادر أستمر بتقديم الخدمة مش بكفاءة 100%، نوعا ما أوكي يعني مقبولة. لكن مع مرور الوقت بدأ الحملة البرية والاجتياح البري، أنا عندي العمال ال200 انخفضوا. 200 واحد كانوا بيشتغلوا فقط في جمع النفايات، صار أنا عندي في شهر 12 كل اللي بيشتغلوا في الطوارئ أقل من 100 شخص. المهندسين اللي بيشتغلوا في كل المجالات صاروا أقل من 100. جزء كبير نزح على الجنوب، وجزء كبير أصلا ما كانش قادر يلتحق في العمل بحكم أنه أصلا الضربة والقوة النارية هائلة تسمح لهش أنه يتحرك أصلا. عندي القطاع الخاص طبعا بطل قادر يشتغل، وبالتالي هي عاملين راح. ضل عندي الآليات أنا بعتمد عليها، صرت يعني إنه أنا بدل ما أجمع من باب البيت بروح على المجمعات الكبيرة بجمعها. جرافة يعني تجمع تحمل النفايات الكميات الكبيرة وبتحطها في الشاحنة. مع مرور الوقت أنا الاحتلال دمر 126 آلية من بلدية غزة الثقيلة والمتوسطة. هاي الآليات اللي بتقوم بمهام جمع النفايات، صيانة الخطوط المكسورة، خطوط المياه المكسورة، معالجة إشارات الصرف الصحي، فتح الشوارع المغلقة بفعل القصف الإسرائيلي، هذه كلها تضررت. وبالتالي عمليا وطبعا تتويج الأمر أنه فيش وقود. من 30 أكتوبر، من 1 نوفمبر 30 أكتوبر 1 نوفمبر 2023 لحد 9 مارس بلدية غزة لم تستلم ولا كاسة وقود ولا لتر وقود. كل موظفين البلدية في تلك الفترة تحولوا انه هو شغلك الاساسي وكمان انت بتشتغل انك تبحث عن وقود.
يعني ممكن نحكي عن هذا الموضوع إذا أنت بدك تسأل تفاصيل عن. أحيانا هذا الأمر بيكون حساس، لأنه البيانات اللي بتطلع إعلامية في ناس تيجي تقول لك يا عمي كيف، طب أنت يعني طب بنقول لك وقود إذا ما دخلش، وأنت قلت لي إحنا مثلا أعلنا في شهر 10 إنه إحنا عندنا وقود بكفي لأسبوع أو بكفي لأسبوعين. طب أنت كيف ضليتك تشتغل ل9-3؟ ممكن لاحقا إذا أنت بدك تزنقني. لا مش لاحقا، هسه ما انت عارف انا طيب شو بدي اسالك. حلو. هلا مثلا كيف بدي فعليا انت أركز. من وقت مبكر وانت تقول لي ما عنديش وقود ما عنديش وقود وطلعت مستمر لشهر أقول 3؟ بدي أحكي أكمل أستكمل جزئية النفايات. حلو بعدين يلا أوضح. خد راحتك، يلا. هلا النفايات عمليا انهارت الخدمة تدريجيا مع الوقت بسبب انهيار المنظومة. هلا مهم كتير أحكي إنه كمان اللي زاد من الأزمة إنه أنا المكب الرئيس للنفايات تبع بلدية غزة اللي هي بترحل عليه النفايات موجود في شرق المدينة في منطقة جحر الديك. هاي المنطقة صارت منطقة عسكرية غير آمنة من أول يوم في العدوان، أول يوم في الحرب، صح؟ وبالتالي أنا بطلت قادر أرحل النفايات على المكب الرئيسي تبعها، صرت أرحلها داخل المدينة. يعني في وسط المدينة عمليا صار مكبات عشوائية كبيرة جدا، لأنه أنا مش قادر أصل للمكب. فهي مشكلة مركبة تفاصيلها كثيرة. لأن لو بدي أحكي عن النفايات هاي شو بتجيب رائحة كريهة في البلد، بيجيب انتشار للأمراض، العصارة اللي بتتسرب من هاي المياه الجوفية، من هاي النفايات بتنزل على المياه الجوفية، وبالتالي عن أزمة حلها قد يحتاج مش سنوات، ربما عقود وأكثر من هيك. عندي انتشار للقوارض والحشرات بشكل رهيب، بالذات مع ارتفاع درجات الحرارة حاليا في الصيف. عندي الآن أمراض جلدية ومعوية بشكل ملحوظ بسبب قلة النظافة موجودة حوالين النازحين، تأثر على المواطنين وعلى الناس. وهذا شيء لمسناه الآن. في حالات مؤكدة ل80,000 حالة التهاب كبد وبائي في المدينة. طبعا أنا بقول لك إنه الأرقام أضعاف هذا الرقم، لأنه أختي أولاد أختي وزوجة صاحبنا وصاحبي كلهم أصيبوا ما راحوش أصلا على المستشفى. أنا بعرف على الأقل 15 واحد ما راحش، لأنه أصلا المنظومة الطبية منهارة أو شبه منهارة، فالناس تقعد في البيت. يعني يا دوب أصلا اللي يصاب من الحرب بيقدر يلاقي سرير في المستشفى أو يلاقي دكتور يعالجه. فهي مشكلة مركبة. البلديات بتحاول وبتعمل كل أسبوع بنقعد وبنعمل خطة جديدة وإيش بدنا نساوي إيش بدنا نعمل، نحاول نخفف من هاي الأزمة. بنخفف الآن لقيتها شغالين في الفترة الحالية بالتعاون مع لجان الأحياء، إنه إحنا بناخذ شاحنة نحط عليها حاوية كبيرة بنروح بننزلها عند المجمع، وإحنا بنتعاون عدد عمال بسيط جدا من عندنا مع لجان الأحياء والمجموعات الشبابية، بنعبي هاي المجمعات النفايات والمكبات العشوائية بنعبيها في الشاحنة وبناخذها وبنروح بنوديها. وبالتالي احنا بنعتمد بشكل أساسي على يعني جزء على الآليات التنتين اللي ضايلين عندنا، وجزئيا على عدد أقل من العمال تبعون البلدية وعدد من المواطنين اللي للأمانة بنشكرهم وبنقدرهم وبنحبهم وبنحترمهم على جهودهم. يعني يعني عجيبين يعني الناس اللي هنا في تعاونهم مع البلدية وتفهمهم للظرف عجيب. ومع هيك يقوموا بأي جهد قد يخفف عن البلدية أو حتى يخفف عنهم. في موضوع المية مثلا كثير من سواء العائلات عندها آبار منزلية صغيرة كانوا يشغلوها ويزودوا ويعطوا للناس مية. بعض المساجد، لجان الأحياء، بعض المؤسسات كانت تشغل آبار طبعا مش مركزية، بير صغير يعني طلع كمية بسيطة يفتحوا ويزود للناس. كل واحد بيطلع له قلن مثلا 20 لتر او بيطلع له 10 لتر او بيطلع له ازازتين.
فدور المجتمع عشان برضو الواحد ما يهضم حقهم. دور البلدية مهم وأساسي، لكن لا أتخيل أنه كانت البلدية قادرة على الاستمرار بدون تفهم الناس ودعم الناس وجهود الناس الذاتية. هذا مش لازم ننساه، لازم يؤرخ ولازم ينكتب ولازم يتوثق، أنه دور الناس في تخفيف الأزمات اللي نتجت من نقص خدمات البلدية دور مهم وأساسي ومقدر جدا. بدك تسأل على الوقود ولا؟ بدي بس تستناني دقيقة، مضطر أغير كرت الكاميرا وعشان نستكمل، بس بدي أرجع فعليا لقضية الأرقام تحديدا. ثواني بس. يلا خذ راحتك. أنت مع كاش مي؟ هاي معك مي. طيب يا عاصم، قبل ما نروح على قصة الأرقام، الحاضنة الاجتماعية اللي أنت بتحكي عنها هي أصلا كان في لها أنوية موجودة ما قبل الطوفان وما قبل الإبادة، صح؟ يعني أنت جزء من انتشارك في المجتمع وشغلك وعملك في أكثر من دائرة، فالناس عارفة دورك، أنت على تواصل معها. هذا الأمر اللي ساهم فعليا أنه أنت تكون منتشر بهذا الشكل، صح؟ طبعا احنا في عندنا لجان أحياء. اللجان الأحياء موجودة في مختلف هذه، يعني كل حي في لجنة بتمثله، كنا نلتقي فيها بشكل دوري. تواصلنا معها يومي تقريبا. لهم جهة خاصة في البلدية فقط للتواصل مع لجان الأحياء، بمعنى أن هم يجوا يحكوا مع هاي الجهة، سميناها لجنة التواصل المجتمعي. كان في عندنا قسم وكان يتبع لوحدة العلاقات العامة والإعلام، اسمه قسم المبادرات والأنشطة المجتمعية الشبابية والمجتمعية بشكل موجود. إضافة أنه كان في جهود دائما مستمرة وحثيثة لتعزيز التواصل مع المواطنين من خلال السوشيال ميديا مثلا، من خلال اللقاءات. كان في عندنا في شهر 7 احنا عملنا حاجة اسمها البيت المفتوح. هذا احنا بنعقده بشكل دوري لعرض الخطة التنموية اللي أصلا بيشارك فيها المجتمع، بيشارك فيها ممثلين عن الشباب واللجان الأحياء والمرأة، بيشاركوا في صياغة الخطة التنموية تبعت المدينة. في البيت المفتوح بنطلق عليه لقاء بيكون سنوي، بنطلق عليه البيت المفتوح، بنعرض عليه إيش أبرز الإنجازات أو الأعمال اللي تمت في السنة الماضية وإيش اللي بدنا نعمله خلال السنة الجاية. وبكون حاضر طبعا ممثلين يعني عن المجتمع والمرأة والشباب، وبكون في أسئلة ومساءلة في هاي اللقاءات. آخر لقاء تم في نهاية يوليو 2023 في مركز الرشاد الشوقي. وبالتالي نعم أكيد أنه هذا الجهد المشترك والتعاون المثمر بين الناس والمواطنين وبين بلدية غزة هو كان نتيجة علاقة ونتيجة جهود سبقت الحد. ما كانش يعني ظرفي أو مؤقت، لا هو جهود سبقت الحرب، ويعني لقينا جزء منها وأثرها في خلال الحرب. طيب والإشي متفاوت من بلدية لبلدية حسب قديش أسست من قبل، صح؟ طبعا، لكن أنا ما بقدر ألوم. يعني الآن خلينا بدنا نراعي إنه في بلديات صغيرة في القطاع، الكل بيحاول يجتهد. لكن تعرف أنت أحيانا المقدرات البلديات بتساعدها على أنها تسبق غيرها من البلد. إضافة طبعا للبعد الثقافي والاجتماعي والتاريخي للبلدية. ويعني في بلديات مثلا تأسست في التسعينات، في نهاية التسعينات يعني قبل 20 سنة أو قبل 25 سنة. لكن في بلديات عمرها مثلا 100 سنة أو أكثر، وبالتالي علاقتها بالمجتمع أصلا علاقة جذرية وقديمة.
فالسياقات مختلفة، ما نقدرش نحكم على كل بلدية بنفس المعيار. لكن كل البلديات كانت بتحاول تجتهد، تحاول إنها تدخل في علاقة فعالة أكثر مع المواطنين، بالرغم من التحديات الكثيرة اللي المواطنين بيعرفوها، وبالرغم من الحساسيات المختلفة. لكن بتخيل إنه إحنا كبلدية غزة حققنا يعني علاقة كويسة مع المواطن. يمكن أن يكون في شيء أفضل من هيك مستقبلا إن شاء الله رب العالمين، وهذا في بالنا وبنطلع له، وبنتوقع أن يكون في شيء أكثر من هيك. يعني إحنا عمليا علاقتنا الآن مع الناس كتير ممتازة. يعني تقول لي حرب خدماتك، أنه شايفك أنت قاعد بتشتغل أكبر جهد ممكن حسب الإمكانيات الموجودة عندك، وشايفك أنه أنت ما سبتوش في نص الطريق. مم. مم. فهو مم. يعني أنا مش عارف، أحيانا حتى زملائي بنتناقش في هذا الموضوع، بقول لهم إنه هاي الفترة أفضل فترة بين لعلاقة المواطن مع البلدية. ليش؟ لأنه صرت أول حاجة أنت في المعاناة، أنت وياه مع بعض زي نفس الإشي. اثنين، أنت وياه بتتعرضوا لنفس القدر من الهجمة. ثلاثة، أنت مش سايبه، قاعد بتشتغل، قاعد بتقوم بمهام بالرغم من المخاطرة العالية والإمكانيات المحدودة والدمار الهائل، قاعد تعمل إيش؟ أصلا المواطن شايفك بالعين. يعني هذا شيء مرة ثانية إحنا كثير بنقدره، وأنا كعاصم بقدره كثير من الناس. يعني حتى وأنا ماشي في الشارع والناس يوقفونا ويسألونا على المية وكذا وهيك، ونجاوبهم، بنحسش عند الناس. بتعرف أنت يعني إن شاء الله ما تجربش، بس لما يكون فيش عندك مية لمدة 5 أيام، مش متحمم مثلا، و... وبتتيمم عشان تتوضا وابنك عيان، هيك لو انت تتعامل مش مع موظف، مؤسس. ومع لو بتتوظف مع البلد، بتتعامل مع موظف البلديه بطريقه كويسه. ما بقول لك، لو انت مش مؤسس معه من قبل كان حملك المسؤولية اول مرة. مش مشكلة احتلال مش احتلال، جرف آه. وضرب وجيب له مية يعني. بس آه. هو عم بكون شريك معك فعليا. عشان هيك كان عندي فضول اعرف اللي هي احنا مستويات السلوغان تبعنا، التأسيس يعني ما قبل. شعار بلديه غزه اصلا اللي موجود في كل مراسلاتنا، وهذا اعتمدناه من سنوات، شركاء في التنميه. هلا بعد الحرب اللي صارت والدمار الكبير، فواضح انه احنا حنكون يعني حنبدا التنميه من تحت خالص يعني. لكن ان شاء الله تكون هي تنميه حقيقيه، بتكون قائمه على اسس سليمه، ننظم المدينه بشكل سليم ونخطط المدينه بشكل يا سليم رب. ان يا رب. شاء الله رب العالمين. يا رب. عاصم، قبل شوي لحالك انت نكشت قضية الارقام، لانك بتعرف انه انا متحفز اصلا، كل رقم بفككه. يعني اي ذكر لاي رقم لاي اشي بتفكك. وبالنسبة لإلي لما شفت الاسرائيليين كيف عم بيشتغلوا على مراجعة كل ارقامنا وكل المعطيات اللي احنا بنقدمها، وخاصة هاي المراحل انه 3 ايام وبتخلص المي، او يومين وبصير في كذا، 4 ايام وبصير كذا، وبصيرش اشي. بنفع قبل ما ندخل بقضية الارقام اصلا او تفسيراتها. قديش انت كحدا بتعرف الاعلام كتير منيح واشتغلت فيه، واليوم تشتغل في المكان اللي بيعطيك اكسس على الارقام بدقة او على المعطيات بدقة في حالها. قديش جانب من الارقام او المعطيات اللي قاعدة بتطلع فيها فجوة بينها وبين الواقع، ضمن رسائل سياسية او ضمن رسائل ايا كانت، قديش عم بيكون في فجوة؟ لا، من اليوم الاول للحرب السياسه اللي اعتمدناها احنا كبلديه غزه، وهذا الشيء كنت أكد عليه بصفتي المسؤول عن هذا القطاع في البلدية. توصيات المجلس البلدي، المصداقية أولا. إحنا جهة مدنية، أنا يمكن كررت هذا المصطلح 30 مرة، جهة مدنية خدماتية. ليه؟ الأساسي، هدفها الأساسي إنه هي تحافظ على خدمات المواطنين. مم. دوري
أنا أحافظ على الخدمات للمواطن. ما أقدرش أسيب الناس بدون مَيّة. يعني ما أقدرش إنه أنا يكون دوري غير إنه أنا أقدم المَيّة، يعني هو لازم يركز في هذا القطاع. مَيّة، صرف صحي، نفايات، فتح شوارع. هلا أدعي أنا الحمد لله حتى هذه اللحظة بعد 9 شهور، أكثر من 9 شهور من الحرب، إنه إحنا في البلدية ما صدرناش ولا بيان ولا خبر بأقل من 99% مصداقية، كله 100% مصداقية. وأنا الآن هاشرح لك وهاقول لك تفاصيل. اليوم أنا بالمناسبة أنا ما عنديش مشكلة أقول لك قديش دخل لي وقود بالتاريخ وبعتناها. منظمة العفو الدولية حكت معانا في شهر 5، واللي حكى معايا تعرفها غالبا. قالت لي أنتم بتقولوا في شح مياه وبتشغلوش، الإسرائيليين دخلوا وقود. قلت لها مظبوط، هي اللي دخل لنا إحنا بالعداد مطلوب منا نعطي صورة العداد للخزان والتنك اللي بنزل اللي بتعبى في البير. يعني البير له عداد بنعبيه وبنصوره وبنبعته. إذا حابب أنا أقرأ لك الأرقام بقرأ لك قديش في التاريخ قديش دخل لنا. أول مرة أنا أنا دخل. أنا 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 بنفع قبل الأرقام، بنفع بس تعطيني تفسير قبلها. أنا أنت هديك أكدت التفسير. على أنك جهة مدنية، بس بنفع تقول لي هلا رح ندخل على الأرقام أكتر. بنفع تقول لي ليش هاي الفجوة؟ إذا إحنا أقرينا إنه في فجوة حلو. بين أنا الأرقام الحقيقية ضربت وبين مثال. بين الإعلام. ضربت مثال قلت إنه إحنا بلدية غزة قالت في يوم من الأيام إنه إحنا عندنا وقود بكفي لأسبوعين. تمام؟ مظبوط. بعد أسبوعين البلدية ظلت مستمرة. امم صح؟ صح. طيب السؤال، أنا بين 30 أكتوبر لما صبح 1 نوفمبر 2023 لحد 9 مارس 2024 أنا كيف كنت مدبرها؟ أنا قلت لك. كيف؟ واحد، أنا عندي طواقمي في مرحلة معينة لما انزنقت وانضغطت صرت أجمع الوقود والسولر من الآليات المضروبة. امم الآليات المضروبة امم والمقصوفة والمتضررة. أنا أطلع شباب يروحوا ياخذوا يجمعوا منها، هذا 20 لتر، هذه 40 لتر. في مرحلة معينة أنا صرت أعتمد على الماتورات بعد ما ينقصف مثلا مكان. بديش أذكر أسماء ناس مقدرين ومحترمين، اسماء مطاعم، شركات خاصة، كان ينضرب مكانه موتوره كبير في مثلا 100 لتر 80 لتر، نتصل عليه نقول له والله الموتور المولد تبعه هيك هيك، إذا بتسمح لنا يسمح لنا ناخذ منه 80 لتر. يعني عمليا طواقمنا صارت سيارة مضروبة، جرافة مضروبة مقصوفة، يعني التانك تبعها صالح أو ضايل فيه 30 لتر 80 لتر 50 لتر نفتحه وناخذه. أحيانا كانت تزبط معنا بشكل أكثر. يعني مثلا رجل أعمال إحنا بنعرفه، هو نزح على الجنوب والمكان تبعه صار فاضي، بس هو عارف إنه عنده خزان فيه 1000 لتر وقود. يتصل فينا يقول لنا في الخزان 1000 لتر وقود في المكان الفلاني، روحوا خذوه بس ترجعوا لي بعد الحرب. إحنا علينا ديون متلتلة يعني. نعملها زيك أقول لك. في اجت فترة صرنا نعتمد على المواطنين لما انضاقت جدا في شهر 2 وشهر 1. صرنا مثلا يجي المواطن نقول له والله فيش عندنا وقود، هات وقود. يجي مثلا في حدا لجنة الحي، تروح لجنة الحي تجمع من الناس وتجيب لنا تنكة وقود، يعني 20 لتر أو 18 لتر. وكمان بدي أحكي لك إحنا كمان مش خجلانين من هذا الشيء، لأنه إحنا كنا مضطرين، وبالنهاية كانت هدف إحنا شرينا سولر ووقود من السوق السوداء بأسعار خيالية، لأنه ما كنا قادرين نوقف. يعني عشان هيك أنا بلدية غزة كانت
مستوى الخدمة يتدرج، ينخفض تماما في شهر 12 ووصل لأدنى درجة من الخدمات في شهر 12. لكن إحنا أعلنا عن انهيار منظومة الخدمات في اليوم 78 للحرب. منظومة الخدمات انهارت ما لا يزيد عن يومين، بمعنى أنا ما كنتش قادر أقدم ولا أي خدمة. لكن أنا بكل فخر بقول إنه البلدية منذ بداية العدوان رغم كل الضغوطات والإمكانيات المحدودة ظلت مستمرة بتقديم ما يمكن تقديمه من الخدمات، ولا مرة طفينا. اليوم أنا كعاصم ومعايا 100 من زملائي الموظفين، منهم يعني رئيس البلدية وأعضاء مجلس بلدي ومهندسين وفنيين وعمال في متوان، إلنا على رأس عملنا من اليوم الأول للعدوان. مش إنه بنيجي وبنروق، إحنا أنا بنام في البلدية، معايا مجموعة مساء بننام في البلدية وبناكل في البلدية وبنعيش في البلدية، لا جمعة ولا سبت ولا أحد ولا عيد ولا غيره. أنا بس عشان أفهم عليك، إحنا بس قاعدين بنقول إنه أنت لما قلت إنه 3 أيام وبخلص الوقود من عندي تماما، هذا ما بيعني إنه أنت يعني هاي ما قبل المرحلة اللي أنت لسه في طرق أو بتخلق طرق قاعدة تدبر حالك، بس أنت خلص الوقود تبعك فرضا. كان هو عبارة عن شيء لحظي. يعني أنا مثلا أنا كنت أعلن أقول إنه أنا الوقود اللي عندي الآن راح يخلص خلال أسبوع. أنا كنت يعني بتعرف لو إجت الأمم المتحدة يعني هو فعلا بخلص خلال أسبوع، بس أنت بعدين نزلت لميت من الشارع أو اتصلت على ناس ودبرت حالك. بعد 4 أيام راحوا شباب جابوا تنكتين سولار، إجت لجنة الحي قالت لي كذا. أنا يعني الستيتمنت اللي أنا نزلته كان المصداقية فيه 100%. 100% بقول لك. وأنا يعني إذا كان في حدا بده يجي يراجع، إحنا عندنا قسم شعبة كاملة اسمها شعبة الوقود. كل لتر سولار بيطلع متدون. إذا اليوم في لجنة تحقيق بدها تيجي، خليها تيجي، حتعرف كل لتر سولار حتى اللي دخل بطرق. يعني مثلا إذا إحنا أخذنا يعني جبنا من السوق السوداء، كنا ندخله انبوت ونطلعه اوتبوت ونقول المصدر كذا كذا وسعره 1 2 3. يعني حتى اللي اخذناه من بعض الناس اللي كانوا يعطونا اياه على شكل هبات المجتمع، يجي يقول هذه 20 لتر هبات مجتمعيه، كنا ندخلها في المخزون ونطلعها مدونه عندي، وانا ما عندي مشكله. انا ما عندي مشكله انشرها. يعني عاصم، السوق السوداء اللي انت بتحكي عنه اللي هو كمان بحالة الوقود اللي بيزود فعليا او ممكن يبيع للبلدية، هذا امتى تشكل؟ امتى صار؟ شو بتقصد بالسوق السوداء تحديدا؟ هلا عمليا الفترة اللي ما دخل وقود فيها للبلديات هي بين 1 نوفمبر ل 9 مارس، 1 نوفمبر 2023 ل 9 مارس 2024. هاي الفترة احنا كنا بنبحث عن السولار كل الطرق، كنا مستعدين، يعني بدنا نحصل على طرق بأي طريقة كانت من أجل أن احنا نستمر بتقديم الخدمة. الآن كيف نشأ السوق السوداء؟ الآن لما قامت يعني بدأت الحرب، البلد كان فيها وقود موجود. هذا الوقود ما خلصش في أول يوم. مخزون البلدية اللي كان عندها، كانت عادة البلدية بتخلي عندها مخزون لأسبوعين ل3. حلو. قللنا، يعني هو عادة بيكون عندها لأسبوع البلدية. حلو. بس احنا لما بدأت العدوان عملنا خطة طوارئ، مددنا، خلصنا خدماتنا، فقلنا الوقود بكفينا بدل أسبوع أسبوعين مثلا. حلو. هلا بقية الناس، الشركات اللي عندها وقود والناس اللي عندها وقود والناس اللي حصلت على وقود بطريقة غير سليمة، يعني مثلا جاره مثلا داره انقصفت وهو مش موجود، فكان عنده مثلا وقود هو أخذه. لا بس هدول اللي بطريقة غير سليمة، هدول تجار احتكروا، لأنه في نمطين، في تجار احتكروا وفي ناس سرقت.
انت عم تحكي هو خليط، بس بحالة الوقود اول مرة بسمع انه سوق سودا لحالة الوقود يعني. بهذا المستوى من التفصيل، فعشان هيك بحاول يعني اسأل بالتفصيل هي اكثر. هو السوق السوداء يطلق على الاثنين بالمناسبة، سواء امم. المحتكر اللي عنده كميات واحتكرها وببيعها في سعر أعلى، أو حتى الطرق غير الشرعية اللي كانوا يحصلوا عليها الناس من تمام. خلال لصوص مثلا أو شيء زي. هلا آه، ما حدش بيقدر يفهم، لأنه هو اسمه سوق سوداء. يعني حتى أيام الطحين مثلا كان في سوق سوداء، معلبات كان في سوق سوداء. يعني ايش اللي بصير داخليا؟ في تفاصيل كثير ممكن تنحكى في الموضوع. امم. اكيد في تجار زي اي مكان في العالم، يوم ما يصير في حاله طوارئ في تجار كبار في تجار صغار. آه، وزي ما صار في موضوع الطعام وفي موضوع الطحين وفي غيره، هو تكرر ايضا في موضوع الوقود. البلديه كانت بالنهايه هي بتسلك طريق واضح مطلع عليه الجميع. اليوم أنا في عندي حدا ببيع مثلا وقود بسعر معين، أنا باخده منه بمحضر رسمي، بسجله بدونه عندي، وبدخل كمان في سجلات وبيانات البلدية. الآن هذا الإشي، الحالة تكررت مرات محدودة، لكن لما تكررت، لما صارت، دخلت ضمن كشوفات رسمية. بمعنى أنه أنا في أي لحظة بيجي جهه بتقول لي تعال انت جبت السوق من سوق السوداء، هات، بقول له هي كشوفاتي وانا هي واضحه 100%. انا امم. يعني انا كبلديه بحكي قدام الاعلام وحكينا احنا ما عندنا شيء نخاف منه. الان اذا كان ما قبل هاي اللحظه، الاصل في جهات هي اللي بتشتغل على ضبط الحاله، مش انا. يعني انا مش البلديه اللي مفروض انه هي تعمل تحقيق في مصادر الوقود للسوق السوداء، طب ولا مطلوب مني اصلا انه انا اتابع هذه الحاله. يعني مش جهه اختصاص انا فيها. هلا لما تحط انت ترتب الاولويات، انا بالنسبه لي في جهه هي مش ربحيه، مش شركه، جهه معروفه. يعني انا ما استاذنتهمش احكي اسمهم وبالتالي بحكي يعني مؤسسه عريقه في البلد. آه، انا اجاني خبر، انا كعاصم وانا مهندس بالاساس ومتحدث باسم بلديه غزه وبعيد عن القضيه الفنيه هاي، موضوع الوقود. اجاني خبر انه والله المؤسسه الفلانيه العريقه، النازحين اللي راحوا عليها اكتشفوا انه هي فيها كميه كبيره من الوقود، والناس بياخذوه، اللي بعبي سيارته بياخذوه. انا بلغت، فصار القرار انه احنا ما بينفعش ناخذ ولا لتر الا بمحضر رسمي وباذن من الجهه هاي. مع انه انت بتحكي حرب يعني انت يعني لما نحكي احنا شهر 12 شهر واحد نحكي انا بتفاجأ انك انت يعني كانين تفكروا بهذا المستوى. يعني يعني في مستوى تخطيط استراتيجي، إدارة أزمات، إدارة مخاطر، إنه يعني أنا مش يعني يعطيكم ألف عافية انه انت كنت تحت كل هذا الضغط وتكون قاعد بتفكر انه بدك تشرعن سرقة الوقود او السرقات اللي كانت موجودة، او بدك تكون جزء انت من دعم سوق سودا او لا، وتكون تفكر بهذا الطريقة يعني، او حتى تلاقي لك مخرج او استثناء ما يدمش اللي يعني هلا يعطيكم ألف عافية. انا ما بشر، يعني عشان برضو التوضيح، انا ما بشرعن السرقات. انا كنت بحاول اقدم الخدمه من خلال الطرق المتاحه عندي. لا ولا انا حكيت عاصم. آه
بتعرف هاي بتتاخد زي ما هي هيك، وبعدين يعني واحد فينا بتبهدل بالاخر على تويتر. بس ولا انا حكيت هيك. بحاول اقول انه قد يكون فعليا اللجوء المؤسسات بشكل غير منظم او بشكل غير مبرر او غير مدروس باتجاه هذه القطاعات تساهم بتنميتها اكثر. هذا اللي حاولت اقوله يعني، فتعطيها شرعية. فانت واقعي، اعتقد انت احنا حذر. نخفف منها. احنا كنا مم. يعني مثلا كنا احنا ما ننجر مع الحالة الطارئة اللي موجودة في البلد، لا. مم. احنا كنا نسلك السلوك الرسمي، يعني نتصل مثلا بشكل رسمي مع المؤسسة، وهذا اللي صار، انه في هيك قاعد بصير. والان احنا عندنا طواقمنا في الميدان، ايش نعمل؟ فكانت المؤسسات الوطنية العريقة تقول لا روحوا. يعني نفسي اذكر اسم المؤسسة. اخذنا يومها 1800 لتر صغر، اوكي. هذول انقذونا 3 اسابيع بالحد الادنى من الخدمات. انه قالوا لنا ما تستنوش، روحوا هالجيت. ولما كتبنا لهم محضر استلام وبعثنا لهم اياه وسجلناه دين، بمعنى انه انا بعد الحرب بدي اسدد لك هذا الوقود اللي انا اخذته منك. المؤسسه انصدمت انه انتم عن جد بتعملوا هيك. يعني ليش؟ طب ما هي يعني حاله طارئه وفي كذا. لا، لكن احنا كمؤسسه قلت لك لا نقبل على انفسنا الا انه احنا نعتمد الطرق الرسميه في التعامل مع كل شيء. يعني اقول لك، انفتح الموضوع اليوم، انا عندي حاجه عاجله لتشغيل ابار المياه، سواء المحليه الصغيره تبعت المواطنين عشان اخفف من الازمه والكذا. طيب انا فيش عندي كهرباء والوقود جاي، انا بدي اعمل انظمه طاقه شمسيه. حلو، نفس المبدا نفس المبدا. اليوم احنا بنخوض حوار انه نفكر بشكل جدي انه احنا نوقف مشاريع. لسه ما اخذناش قرار. نفكر نوقف مشاريع الطاقة الشمسية لأنه هي بطريقة ما بتضر المواطن. أنا مثلا عشان أعمل مشروع بدي 60 لوحة. طب لو في 60 لوحة شمسية، طب عملية 60 لوحة لو توزعت للناس تخدم 60 عيلة. كل قراراتنا إحنا كبلدية، قلت لك بيضرك الرهان، قايمة على قاعدة. يعني إحنا للأمانة يعني الموظفين فيش رواتب من 10 شهور عمليا، نشتغل على راس عملنا بدون ولا يوم إجازة، بعاد عن أهالينا وعن عائلاتنا، كل عيدنا هيك. بالتالي ما فيش مغنم من شغل البلدية حاليا. فالقاعدة الأساسية اللي احنا بنحطها إنه مصلحة الناس. هل الخطوة هاي اللي أنا بعملها بتخدم الناس؟ بعملها. الخطوة هاي ما بتخدمش الناس، قولا واحدا موقف. عاصم، بسياق الوقود قبل شوي كمان أشرت أنت هيك على الهامش بأنه صار في حصص تيجي لبلدية غزة من الوقود هلا من جديد. هذا هذا ابتداء كان من شهر 3. أول حصة في شهر 3، تحديدا في 9/3. بأنه سياق هاي الحصص صارت تيجي؟ تشغيل آبار المياه. تشغيل أبار المياه هي تشغيل تحديدا. آبار المياه فقط. أوكي. هي تشغيل آبار المياه. يعني لو أنا بدي أحكي لك تواريخ، وإذا اليوم أنا عندي فعلا أول دفعة إجت في 9/3 بعد انقطاع أشهر. الدفعة اللي بعديها في 29/4، يعني إجت دفعة في 9/3 وبعد 50 يوم إجت الدفعة الثانية. وهي لا الدفعة عفوا، الأولى كانت كافية ل50 يوم أصلا؟ لا، الدفعة الأولى كانت 5000 لتر، وصلت ل 9/3. 5000 عشان تبقى بلدية غزة بدها في اليوم الطبيعي قبل الحرب أكثر من 10,000 لتر. بس تشغيل الآبار ما هي جاي لتشغيل الآبار بس هلا صح؟ آبار الصفا بدهم تمام. لحالهم في اليوم 1000 لتر. اوكي، يعني انت قعدت 50 يوم بما يقارب فعليا يعني حاجتك ل5 ايام. بس شغلة في 29/4، لا عفوا، لا أنا غلطت. في 29/4 كان في محاولة لإدخال الوقود، ودخل الوقود بعدين رجع.
الأجنبي اللي كان معاهم قال أنا ما أقدرش أكمل، أنا بدي أرجع، ورجع بالوقود، دخل وصل بعدين رجع. هذا 29/4. عفوا من 9/3 الدفعة اللي بعديها كانت في 1/4 3490 لتر. حلو. وبعديها صارت في دفعات أكثر، يعني يعني بشكل صاروا يقولوا بدنا نجيب بشكل كل أسبوعين، بعدين صارت كل دوري. أسبوع تدخل بشكل مم. دوري. يعني وصرنا احنا ضابطين خطتنا وعملنا بناء على الكميات اللي بتدخل. مم. لكن خلينا نقول احنا مم. لحد 9/3 او خلينا نقول لحد 1/4 باستثناء 9/3 مرة واحدة دخلت دفعة واحدة في 9/3. قبل 1/4 كان دفعة واحدة دخلت اللي هي 5000 لتر. 5000 لتر عمليا الناس بتقول 5000 لتر 5000 لتر. لما انا بدي اشغل مولد الصفا هذول بيشغلوني 5 ايام. فانا ايش كنت اعمل؟ اشغل الصفا مثلا احط فيه 1000 لتر، بس بدل ما اشغله 10 ساعات اشغله مثلا 3 ساعات 4 ايام. فاهم كيف؟ يعني انا احاول اوزع فهمت عليك. المشكلة. فهمت عليك. عاصم، أبطال الكهرباء يعني هم من أكثر الناس اللي عندهم تحديات هذه الفترة كمان. الكهرباء لا فيش كهرباء. ما نعرف ما في كهرباء يعني، انت صراحة. بس قاعد. انا كنت اسال عنها، بس لما انت قلت انه في تفكير بالواح شمسيه، فقلت يعني في اشي قاعد بتسيستم اكثر لا، باتجاه هاي تعويض. طاقة شمسية عشان نشغل مرافق البلدية زي آبار المياه، اوكي. مش عشان نشغل الشبكة الشبكة المحلية واقعة. لا مفهوم، صفر كهرباء. صفر كهرباء، ما في من ما في امتى؟ كهرباء أبدا يعني. من امتى؟ من من أول أيام، من أول أسبوع كأنه قطعت الكهرباء تماما. وحجم الضرر هو مش اشي اصلاح اللي ممكن يتصلح، هو لا لا، يعني أنت ضرر كلي. بدك تعمل شركة جديدة، تبدأ شبكة سلاك ومحولات وأعمدة من أول وجديد. طيب خليني اسال سؤال تاني. شمال الوادي ما في اي نقطه واصلها كهرباء، او يعني فيها كهرباء؟ صفر. صفر. الناس الآن اللي محظوظ اللي بيكون عنده مثلا نظام طاقة شمسية بشغله فقط، هذا إذا هو محظوظ. أما كهرباء مستمرة أو كهرباء اللي هي تيجي بالأسلاك الطبيعية ما فيش. اوكي. ومن اولا غير الشبكات، انت عندك اصلا يعني المولدات الكبيره هذه مضروبه تماما، وهذا اللي بحاول افهمه، انه هون في خلل كلي. المولدات شركة التوليد، هلا في جزء بيجي من الاحتلال هذا متوقف. امم. في جزء بيجي من شركة الكهرباء اللي موجودة في الوسطى، هي متوقف يعني ما بتشتغلش. لان هل هي تضررت ما تضررتش؟ ما عنديش معلومات للأمان، لأن هي أصلا الكهرباء مش من الخدمات التابعة للبلدية. هي يعني مش عندنا، فأنا ما عنديش كثير تفاصيل عنها. بس هي الكهرباء عمليا متوقف، ما في كهرباء الآن. وإعادة الخدمة غالبا حيحتاج وقت. لكن اوكي. على الأقل إحنا ممكن نطالب إنه الإمدادات الكهرباء اللي من شقة الاحتلال ترجع على الأقل لتشغيل المرافق الحيوية، محطات الصرف الصحي وآبار المياه والمستشفيات والمرافق المهمة اللي في البلد. يعني أنا يعني الآن خليني أبدأ كمرحلة أولى هيك، وبعدين الغزالة بيلاقوا حل، بيدبروا حالهم يعني بنرتب امورنا احنا. بس احنا نبدا يعني ما لناش نضل نقول انه والله فيش امدادات كهرباء والشبكه واقعه. انت شغل الامدادات، هات الكهرباء وخلينا نبدا نمددها للمرافق الحيويه، وبعدين بعدين شركه الكهرباء بتشوف حلول، بتعمل خطه طيب عاصم، بما يخص الصرف الصحي، بيذكر فعليا انه بيأثر على المياه الشرب، في وكمان قبل شوي انت حكيت على قضية النفايات. فبعتقد انه هون في سياق، مش قادر يعني، ما عنديش اي مؤشر على اني افهمه بالضبط قديش تأثر، او شو واقعه اليوم يعني. هو اقرب لحال الكهرباء ولا اقرب لحال المي؟ لا خلينا نوضح الوضع العام تبع الصرف الصحي. اليوم انا عندي في البلد في 9 محطات ومضخات صرف صحي.
هاي كانت المحطات جزء منها للمعالجة. كانت معظم المياه بتروح باتجاه محطة المعالجة للصرف الصحي الموجودة في الشيخ عجلين، تتعالج، وبعدين المياه المعالجة تنضخ على البحر. يعني أنت بتضخ على البحر مياه معالجة، يعني أقل تلوثا. حلو. الآن بعد ما بدأت الحرب، المحطة اللي هناك توقفت بسبب أنه فيش وقود، بسبب أنه هي منطقة خطيرة، الطواقم تقدرش تصلها، المهندسين ما يقدروش يصلوا. فصار احنا عندنا جزء اللي بيصل اصلا لمضخات الصرف الصحي او بيصل لانابيب الصرف الصحي اللي في المناطق الغربيه، بيروح بالجاذبيه باتجاه البحر، مياه غير معالجه، غير صحيه، مياه خطيره، يعني للاسف بتروح باتجاه الشاطئ الجميل، شاطئ بلديه غزه، شاطئ مدينه غزه. الان طب الجزئيات اللي بداخل البلد هنا هي طبيعه الحال قلت، لانه احنا من ناحيه فنيه انت فكر فيها كمهندس، كون المية أقل طبيعة الحال الصرف الصحي أقل. حلو. فأنت كميات أصلا قلت، وغير الشبكات مضروبة أصلا، شبكات مضروبة. فصار في عندي أنا إشكاليتين. طبعا التسع مضخات ومحطات اللي في داخل المدينة التابعة لبيت غزة تضررت كلها إما كليا أو جزئيا خلال العدوان. يعني حتى بعض المحطات اللي احنا عملنا فيها حلول مؤقتة وجزئية بس عشان ما تطفش المياه على الناس. حلو. وصرت أنا، وطبعا بسبب انقطاع الوقود وشح الوقود صرنا بنعمل حلول ترقيعية لموضوع الصرف الصحي. النتيجة بعد 9 شهور من الحرب أنه في كميات كبيرة من الصرف الصحي تتسرب للشوارع والأنحاء والأحياء المختلفة في مدينة غزة، نابع من فكرة أنه جزء كبير من الشبكة متضرر، في تسديد في الشبكة أصلا. انه تخيل انت رمل بدخل في الشبكه، او مثلا لما يصير في قصف او حزام ناري، الشبكات الصرف الصحي بتتضرر، وبالتالي بصير في ردم بنزل قدامها، بالتالي بصير في تسريب وتسديد. الجزء الثاني اللي هو بيحكي عن ضخ المياه غير المعالجه للشاطئ، شاطئ البحر وبحر المدينه. النقطة الثالثة والمهمة اللي هو كجزء من الحلول الهندسية، نحن في عندنا بركة اسمها بركة الشيخ رضوان. هاي بركة بالأساس لتجميع مياه الأمطار وحقن المياه الجوفية اللي وضعها صعب بمياه الأمطار، هذا هدفها الأساسي. هي مساحة كده، لو أنت بحثت على جوجل إيرث بتلاقيها، هتبين كده منطقة مائية في نص البلد كده، بركة الشيخ رضوان. لأن إحنا كحل جزئي عشان نخفف من انه المياه الصرف الصحي تتسرب على الناس وتطف بيوت الناس، صارت تروح على بركة الشيخ رضوان. فصار البركة اللي بالأساس معمولة لتجميع مياه الأمطار اختلطت مياه الأمطار بمياه الصرف الصحي، فصار عمليا بصير في تسريب لمياه غير صحية للمياه الجوفية، وبالتالي أزمة قد يحتاج حلها مش سنوات، يمكن أكثر من يمكن عقود. فعمليا بتلوث الخزان الجوفي، بتخزن بتلوث الخزان المدينة من المياه والمياه الجوفية تبعتها. الآن بعدين صرنا نعمل حلول لضخ هاي المياه على البحر، فصرنا نضخ جزئيا من بركة الشيخ رضوان للبحر، لكن لحتى الآن لسه المنسوب عالي، لأنه ما عنديش أصلا وقود كافي إني أضخ هاي المياه. فإذا توفر إشي بضخ لي شوية صغيرة، بضخ شوية صغيرة عشان أقلل المنسوب تبعها. فالصرف الصحي برضو أزمة خطيرة. تخيل مثلا تروح على مدرسة نازحين، المية قليلة، وبالتالي لو ما حدا يفوت الحمام، بتعرف إيش اللي بيخلي لو حدا مثلا حط طفل رمى
ورقة بالحمام، أو حدا رمى ورقة محارم بالحمام. هاي عمليًا، أو مثلًا حدا مشط شعره، أو سيدة مشطت شعرها وجمعت الكلينكس ورمته بالحمام. باحكي شغلات يعني بسيطة، بس عمليًا هاي آآ المواطنين ما هاي بتتجمّع لمّا تدخل، تتجمّع بتتحول لكرات كبيرة جدًا من المعيقات، تعمل تسديدات في الشبكة. مم. فلمّا يكون في مَيّة بتساعد إنه هي تزُقها مم. لجريان المياه الصرف الصحي، بس لمّا يكون مم. أصلًا فيش مَيّة والمَيّة خفيفة تعلق في الشبكة، وممكن تصل يعني هاي تتشربط في بعض وتصير كميات كبيرة تعمل تسديدات هائلة في الشبكة. ف... فأنت ممكن تتخيل تدخل مدرسة مثلا، الصرف الصحي 10 سنتي مدة، يعني منسوب الصرف الصحي، مش مية، صرف صحي، مياه عادمة يعني، صح. مغطي 10 سنتي من منسوب المدرسة، والأولاد مضطرين يتحركوا فيها، الأطفال والسيدات والرجال والشباب وهيك. لهيك لما احنا نطلع على منسوب الأمراض، بالذات التهاب الكبد الوبائي اليوم بيت بيت في غزة، شغال بيت بيت. يعني تقريبا أنا مش يعني فيش بيت بعرفه إلا دخل فيه التهاب الكبد الوبائي، ومكمل لأنه عمليا فيش نظافة، وفيات متراكمة، صرف صحي في الشوارع وفي المدارس وفي أماكن نزوح. تخيل مستشفى الشفا كان يطوف فيه لما كانت شغالة، كان يعني تخيل مستشفى الشفا كانت تطوف في المباني تبعتها الصرف الصحي. هذا كله بيجي مع نقص المياه والأزمات التانية، فكارثة صحية وبيئية مش مسبوقة. عاصم، هل في أقسام تاني أنا ما سألتكش عنها شغالة وفاعلة في البلدية اليوم؟ لا، مثلا موضوع فتح الطرق، الآن أنت عندك 70% من الشوارع إما مغلق إما كليا أو جزئيا. طرق، اليوم إحنا بنفتحش طرق لأنه أنا ما عنديش وقود. اليوم الآلية ما عنديش ولا آلية ولا جرافة تابعة لبيت غزة، يعني كل الجرافات اتدمرت. الآن مم. القطاع الخاص بسبب الدوافع الأمنية برضاش يفتح طرق، وأصلا أنا ما عنديش وقود أجيب له إياه يفتح طرق. يعني الشيء الوحيد اللي بنضغط فيه كتير لو مثلا صار إغلاق حول المستشفى المدني، بنضغط على حالنا وبنفتح حواليه مم. المستشفيات والعيادات الصحية بشكل أساسي عشان طريق الإسعافات والطريقة. عدا ذلك خدمة فتح في الطرق عمليا مغلقة بكل أسف. ومش وهاي برضو أزمة كبيرة، لأنه الناس بدهم يصلوا لبيوتهم، بدهم يصلوا لأماكنهم. الأطفال لما بدهم يتحركوا، يعني ممكن يكون الشارع لو على الأقل مفتوح يكون أسهل للطفل إنه يتحرك بدل ما يضطر يطلع على مناطق ركام وردم زي هيك، لكن للأسف الإمكانيات مش موجودة. طيب عاصم، بدي أعمل زوم أوت أنا وياك لفوق شوي. بنفع أقول أفكر أو تعطيني أي مؤشرات أشوف هل في ضرب أكثر لمقدرات البلديات في الشمال أو الجنوب؟ هل في حرية حركة أكثر في الشمال أو الجنوب؟ لأنه في كل سياقات الحديث عن القطاع اليوم دائما في تفرقة، أو في مكانين أو في مساحتين. فبنفع تعطيني أي مؤشرات تساعدني أقرأ الواقع؟ جيت بلديات الشمال تقريبا هي متشابهة في النسب المتعلقة بالأضرار، متعلقة بشبكات المياه وآبار المياه مم. والآليات وغيره. المناطق الجنوبية أضرارها أيضا عالية وكبيرة، آه، لكن قد تكون في بعض الزوايا أقل، بس مش أقل بأنه ما فيش أضرار. يعني مثلا اليوم أنت ممكن تلاقي بلدية في المناطق الجنوبية لسه عندها، تضررت آلياتها الثقيلة بس لسه عندها شوية جرافات، في حين أنه مم. الجرافة طبعا هي
كمكون أساسي من عمل البلديات. اليوم أنا بدي جرافة لكل شيء، مرتبط بالنفايات، مرتبط بالصرف الصحي، مرتبط بالمياه، مرتبط بفتح الشوارع. كل الخدمات اللي أنا من لازم أقدمها في الحرب بدها جرافات. اليوم أنا ما عندي جرافات. فممكن في بعض الزوايا تكون المناطق الجنوبية فيها أقل، لكن مش والله فرق ملحوظ يخليني أقول إنه والله بلديات الجنوب أضرارها أقل. لا، بالمجمل كله تحت نفس المغسلة، نفس المفرق. أنا اللي هو مبسوط كتير، أنا مبسوط كتير بمستوى الدقة العالي بالإجابات اللي عم تعطينيها، يعني على المسطرة كل إشي بتقيسه قاعد هيك. بدي أسأل إشي تاني كان واضح لي في إشي، وبعتقد عند المستمعين رح يكون ملفت، إنه أنت كنت بتحكي على في سياق مياه صرف الصحي، كنت بتحكي على بيوت، والانطباعات غالبية الصور اللي بتطلع على الشمال هي صور الدمار بالكامل، إنه ما في بيوت. بنفع تعطيني أي مؤشرات على شكل الحياة اللي موجود في الشمال بشكل كمان دقيق، إنه إذا في وحدات سكنية ما زالت قائمة، هل هنالك تقديرات عندكم؟ إذا كان على مستوى المي أكيد بتعرفوا ما إنكم عم بتقيسوا اللتر، إنه كم مواطن موجود بيحتاج كم لتر. ففي تقديرات على مستوى الحياة اللي موجودة في الشمال. تقديراتنا إحنا إنه في المناطق شمال الوادي، هي مدينة غزة والمحافظات، والمحافظة شمال القطاع اللي هي بيت حنون وبيت لاهيا وجباليا وتل الزعتر والكرامة، مناطق هاي، ومدينة غزة بأحيائها شجاعية وتفاح والدرج وتل الهوى والرمال الشاطئ والشيخ رضوان والنصر وغيرها. تقديراتنا أنه في ما يزيد عن 500 ألف إنسان في شمال الوادي، مع العلم أنه مدينة غزة لحالها كان فيها ما يزيد عن 700 ألف إنسان قبل العدوان. يعني بنحكي عن كل المحافظتين، محافظة غزة وشمال قطاع غزة، اللي هم الآن صار متعارف عليهم إعلاميا شمال الوادي. إحنا كليتنا مناطق شمال. الآن إحنا في البلدية اللي قلت لك نعتمد، نحاول يكون عندنا مصداقية عالية، لهيك بنحاول نعمل مرجع أحيانا لبعض المعلومات. بنحاول فيما يتعلق مثلا بالأضرار تبعت المنازل، بنقول إنه تقديراتنا هي 70% من المنازل متضررة إما كليا أو جزئيا. في بعض المناطق أكثر، زي مناطق مثلا الشجاعية وتل الهوى الشاطئ، نسب أكثر. لكن هذا الأمر محتاج أن مهندسين ما بيقدروش يعطونا، يعني هو بيقدرش يعطيني رقم أصدره للإعلام، لأنه بقول لك أنا في إجراءات لازم أعملها، حصر الأضرار بده شغل. بس ما في مثلا تقديرات على مستوى وحدات سكنية، انه مثلا في اجمالي الوحدات السكنية غير المتضررة كليا مع اللي ما زالت فعليا او لم تتضرر، ما في تقديرات. وصعب انه انت تجمل. يعني الان في ناس بتعتمد، لانه هذا بده انه انت تروح، وهذا الشيء غير متاح. الان معظم التقارير اللي بتطلع هي تقارير اما احصائيه مبنيه على الاناليسز، يعني او يعني بيحللوا الارقام وبياخذوا نسب وبقول لك، او بناء على تحليل الصور الجويه. هي الارقام اللي بتطلع واللي بتعتمد عليها المنظمات الدوليه. لقيت لو انا بدي اوصف لك الحياه، بدي اروح مثلا اهلي، ابويا وامي واخويا واختي. أه عندي اختي مثلا سميه، البيت اللي هي شارياه اصلا، اللي كانت شارياه جديد، مثلا كانت هوش شقه عفوا في عماره، راحت. الشقه اللي كانت مستاجراها انحرقت. اختي الثانيه نور، الشقه اللي كانت ساكنه فيها انضربت. شو عملت نور؟ رجعت على نفس المكان اللي انضرب، اللي صار فيه ردم واللي فيش، يعني عمليا الحيطه اللي على الشارع ما فيش حيطه، راح حطت شويه احجار كده، صفطتهم هي وسكنت نفس المكان. اهلي البيت اللي هم فيه
بيت قديم عمره 60 سنة، بيت جميل كده ولطيف، حتى أبوابه قديمة وشبابيكه قديمة، ووراه كده في زي حكورة صغيرة وهيك، في شجرة زيتون وشجرة عنب عمرهم من عمر أبويا 60 سنة تقريبا. انقصف قذائف، فصار في السقف فتحات، كل فتحة تقريبا حوالي متر، أربع قذائف. أهلي يعني طب إيش بدهم يعملوا؟ رجعوا على هذا البيت، استصلحوا منه غرفتين وقعدوا فيه. لقيت أنت راح تلاقي ناس قاعدة في مكان زي هذا. لقيت أنا بحكي ضربت لك 3 نماذج يعني إنه هيك. أختي مثلا الثالثة اللي قلت لك اللي هي بيتينها، يعني بيتها اللي بتأجره وبيتها اللي شرته وراحوا، زوجها دكتور أسنان. الآن هي قاعدة في العيادة، يعني هي ساكنة في العيادة اللي هي عبارة عن، بتعرف أنت دكتور الأسنان بده غرفة فيها مفهوم. فهلا هذا ناس قدروا يلاقوا أماكن يقعدوا فيها. هدول من 70%. طبعا 30% لما حكيتهم بس عشان لا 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 أتأكد، لا, لا هدول لم عفوا، هدول بيحسبوهم على 30%، هدول من 30%. لأنه بيعتبروا إنه ساكن في مكان. أوكي. هلا الضرر أكبر، يعني أنا ما بعرف حدا تقريبا إلا عنده ضرر. الادعاء تبع انه في بنايات ما لم تقصف او لم تتضرر في حالة موجود. الشمال، هدول انا اللي كنت بفكر او بعتقد انه هم ال 30% اللي انت بتقصد عنهم. قلت مرة ثانية عشان أنا أكون دقيق، عشان ليس نطلع هنالك دقيقة تقديرات وليس هنالك لازم نكون ارقام، كذا. واحنا من احنا الآن بنحاول نقدر، هلا نخمن بس نساعد بعض نفهم. هلا في منازل موجودة ضررها بسيط، يعني مثلا ضررها عبارة عن شبابيك مكسورة أو حيطان مكسورة، إصلاحها يمكن بسهولة وبتوفر بعض المواد. هل هاي العمارات والمباني ما زالت موجودة في شمال غزة؟ موجود. هل يمكن أن تكون هذه نسبتها أكثر من 30%؟ لا، أكثر من 30% لا، بس هي تتراوح ما بين أقل من 30%، بس موجود، يعني تتراوح تمام. حوالين 30% أقل. هل تحتاج إلى صيانة؟ نعم تحتاج إلى صيانة، لكن مش كتير صيانة معقدة. الآن في شغلة برضو، في ممكن تفصيل أكثر. الآن ممكن يكون في عندي عمارة، العمارة هذه 6 طوابق. حلو، في بيت قذيفة انضرب فيها جاية. مدمر. لا مش مدمرة، في قذيفة واحدة جاية في الطابق الرابع. يعني هاي أنا بعرف عمارة صديقي يعني اللي ساكن فيها صديق عزيز، رحت أطمن له عليها، لقيت إنه القذيفة جاية خابطة في الطابق الرابع. العمارة واقفة والواجهة تبعتها واقفة ووضعها ممتاز، حتى الأبواب تبعت الشقق الداخلية واقفة، بس في قذيفة جاية فاتحة الطابق الرابع ومفجرة مدمرة. الآن هل هذه، يعني هذه كيف بتتصنف؟ تتصنف الآن الطابق الرابع مدمر تماما، يعني حتى جزء من العمدان فيها خلل. يعني احنا اللي بتطلع عليها من برا بقول بس الطابق الرابع، بس كمهندسين لازم نفحص القواعد، نفحص الأعمدة، نفحص ميل الأسقف، لأنه ممكن حتى الأسقف اللي فوق الخامس والسادس والروف ممكن يكون غير صالح لأنه صار في ميل في السقف. فمرة ثانية إنه الإجمالي إنه الضرر والدمار كبير جدا بطريقة غير مسبوقة. كمية القنابل والمتفجرات اللي نزلت على قطاع غزة والمناطق الشمالية بشكل خاص هي يعني مهولة، خلت الضرر في كل مكان عمليا. ما فيش شارع في غزة ما فيش فيه ضرر. إن وجد مرافق أو مباني غير متضررة فهذا فعلا موجود، لكن يحتاج إلى صيانة يعني بطريقة ما. هذا هو الملخص. عاصم، أنا كنت حكيت لك استأذنتك رح أسألك سؤال خارج موضوعنا فعليا هيك. إيلي. أنا من وقت استشهاد رفعت
الله يرحمه. وتعيش وخطر لي وقعدت هيك أبحبش إنه مين أكتر حدا يا جماعة بيعرفوا يحكوا لي إنه لازم تعمل حلقة مع أكتر من حدا، كلهم صعب فورمات البرنامج أو نمطه ما بزبط. ففعليا أصدقاء أعزاء أشاروا دائما يعني 3 متفرقين من دوائر مختلفة إنه أنت فعليا أكثر حدا ممكن تحكي عنه. رافقته في سنينه الأخيرة وكنت قريب منه، بنفع أعطيك المايك تحكي لي عن رفعت لمن لا يعرفه؟ أنا لما ما توقعت كتير إنك تسأل، بس ما توقعتش إنك تسألني عن رفعت. توقعت مثلا تسألني عن زوجتي وأولادي نوبات وكذا، كنت محضر إجابة. بس رفعت ما كنتش أتوقع. آم، رفعت إنسان ذاته كانت كان عنده قدرة على تحييد الذات بطريقة ملفتة. في موضوع المية بالمناسبة، بتذكر رفعت في الهدنة تبعت نوفمبر 2023 التقيته. أبو اللي كان يناديني دائما أبو النبي، هو يعني أبو النبي. طبعا معرفتي فيه وأنا بصف رابع. أنا عرفته وأنا كان هو شاب جامعي، وأنا بصف رابع. التقينا في مخيم، كان يعلمنا أنشطة، يعطينا أنشطة هيك. وبعدين حكم إنه عمي الدكتور حسن، بروفيسور حسن، هو أستاذه في الجامعة في مرحلة البكالوريوس. صار بطريقة ما القدر قادنا إنه إحنا نكون أصدقاء. وعلمني بالمناسبة هو في الجامعة، رغم هو في كلية الآداب وأنا في كلية الهندسة، بس كان في مادة متطلب جامعة لغة إنجليزية فأعطاني إياه. وعملنا مشاريع جازا رايتس باك. من أول الناس اللي هو حكى معاهم في الفكرة والمشروع إنه يساعدوه في الترتيبات، مع إنه ما كتبتش فيه، بس أنا كنت في اللقاء الأول اللي عمله مع الكتاب، كنت أنا موجود معهم في الهدنة في 2023 في شهر نوفمبر. بقول له أبو النبي أنت قل قديش تتحمل؟ فقلت له والله يعني كل 5 أيام. طبعا زادت يعني هذيك الفترة ما تحكموش علي، يعني هي بعدين زادت الفترات يعني. قال لي 5 أيام، كل 5 أيام والله بعد الحرب غير اللي زيك نعملهم محكمة بتهمة الخيانة. ولك أنا تحممت مرتين من أول الحرب. هذا الكلام كان في نوفمبر، نهاية نوفمبر، يعني عمليا 50 يوم. رفعت اللي هو رفعت سيد العالم. يعني أنا بالنسبة لي لو كنا بدنا نحط مختار للعالم يوما ما، هو رفعت العرير. ليه؟ يا راجل ما ينفعش تسأل ليش، يعني انت يعني ما ينفعش تسأل ليش. رفعت لا، إنسان. بدي أسأل لأنه أنا ما صحليش أقابله، فاحكي لي. رفعت إذا بدك مختار فهو رفعت. إذا بدك مدرس فطحل في مجاله رفعت. إذا بدك حدا بيشتغل 5 مهام في نفس الوقت هو رفعت. إذا بدك حدا قدرة التركيز عنده 1,000,000% فهو رفعت. إذا بدك حدا إنساني جدا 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 هو رفعت. إذا بدك حدا خدوم وبحب الناس هو رفعت. إذا بدك حدا مستعد يدفع روحه ودمه مقابل مبادئه هو رفعت. إذا بدك حدا ذكاؤه فائق جدا وبفهم ما بعد اللي في طيات الكلمات واللي بفهم ايش بدك من فتات الحكي فهو رفعت. إذا بدك حدا عنده عزيمة وطاقة، يعني ما حدش بيقدر يجابه. يعني هذا يأتي بالتزامن مع شخصيته الصلبة وتناحته وصلابته حدته المحببة هاي تبعت اللي هو ممكن يسبك وانت ما تزعلش منه، اللي ممكن يعمل معك موقف. أنا مواقفي معه القاسية اللي أنا ممكن بحدث الناس عنها إنه كيف تحملت. بقول له لا، أنا بنفعل. هو كيف عنده القدرة إنه يعمل هاي المواقف اللي قد تبدو قاسية وتبدو مش لبقة وتبدو، بس عنده القدرة إنه
إنه أنت بتبقى حاسس بحبه إلك يعني، بس بتيجي. فهو لو إحنا في يوم بدنا ننتخب كده، لو كان موجود، وهو أكيد موجود في مكان ما، أو يعني ممكن في الجنة نقترحه يعني كده. لو هو موجود وعايش وبدنا نختار مختار كده، نسميه سيد العالم أو نسميه مختار العالم، فقولا واحدا هو رفعت العنب. آه، يعني أنا كشخص خسارتي فيه يمكن كبيرة يعني، بالذات إنه خسارته هو وأصحابي كتير. يعني أنا عمليا أصحابي كلهم المقربين، ياسر مرتجى ورشدي السراج ورزق الغرابلي ورفعت العرير وناس يعني، ناس كتير يعني، أصحاب مقربين. آه، لكن يمكن هو، رغم أنه أنا بيني وبينه 10 سنين أو 11 سنة في العمر، آه، لما رجعت على غزة في الحرب كان هو تقريبا، كنت أنا مش كتير راجع بعد 5 سنين، وكان هو عامل من العوامل اللي بتخفف عني آه، أفكاره تبعت ل6 الصبح تعال نروح ناكل عند عكيلة وناكل عند الخزندار. آه، حتى في الحرب آه، كان دوره في دعمي إنه أنت آه، لازم تأدي الدور اللي أنا فيه في البلدية. كان دوره كتير مهم. يعني مثلا نطلع نبحث عن الإنترنت، الشرايح الإلكترونية بدور في بالي. ف يعني أنا مثلا مش ممكن أطلع على شجرة عشان ألقط سم، هو عادي كان يطلع على الشجرة شعبط كده، كان يقول، وهو صادق، كان يقول لي أنا، وهو فعلا كان يقول أنا بديش أكل ولا بدي أشرب، أنا بس بدي نت، وفر لي نت بس. آه، وهو فعلا كذلك. طبعا في شغلات ممكن الآن نحكيها، هي رفعت إيده في الخير كتير، كتير ممدودة. جزء من طلابه بيعرفوا هذا الكلام، وطالباته بيعرفوا الكلام، جزء من جيرانه بيعرف هذا الكلام. رفعت كان قادر يعيش في أي مكان في العالم. لغته وقدراته وملكاته وشهاداته، كان قادر يعيش في أي مكان في العالم. وهو في غزة كان قادر يعيش برضه كتير كويس مقارنة بدخله. لكن كنت أحيانا أعاتبه إنه بيجبر نفسه إنه هو يقرب أكثر من الناس اللي عاش وطلع من بينهم. وفعلا كنت بتشوفه، ما بتقدر تتخيل إنه هذا دكتور جامعة. يعني صوره، حتى أنا في عندي صور حتى لسه ما نشرتهاش، فكر لاحقا من شيء، إنه ابن المجتمع. رفعت هو ابن المجتمع، لهجته، كلامه، حكيه ما تغير أبدا، ما تغير. كان بيعيش قريب من الناس، وجزء كبير من دخله اللي كان هو قادر يعيش فيه، يعني مثلا سيارته اللي كانت موجودة معه مش من المتوسط، من أقل من المتوسط. المكان اللي هو كان ساكن فيه مش من يعني حوالين المتوسط. جزء كتير من هذا كان هو في الخير. خسارة رفعت مش بسيطة. يعني يعني أنا دائما بقول إنه إحنا بس تخلص الحرب بدنا نقعد إحنا أصحاب رفعت ونقعد نعيط، بس نقعد كده حوالين بعض نعيط يعني، لأنه وهو كان يقول لي، كان يعني حتى في اليوم اللي استشهد فيه أنا كنت آخر واحد معه. كان تعبان كتير. كان يقول لي أنا تعبت من بنقول مية، تعبت وأنا بجري ورا أهلي، وكان عنده وبيجري ورا يعني بيشوف أمه وأبوه وأخواته وخواته وأخوته. ف... فيوم مشينا وأنا حافظ المسار، جاني على كراج البلدية،
بشارع الوحدة. طلعنا مشينا، فكان في له ناس نازحين في معهد الأمل، ناس نازحين في مدرسة مصطفى حافظ. راح اطمن عليهم ورجعنا. ميلنا على ملعب اليرموك، قعدنا في ملعب اليرموك على الأرض. كان في أولاد صغار بيلعبوا، وكان في شوية ناس نازحين مش عارفين وين يروحوا قاعدين في الملعب. فقعدنا وصار يصور فيهم، كان بيحب كثير التصوير. وقعدنا أقول له إنه كان يردد إنه هذا شعب عنيد، شعب عنيد، شعب عنيد، كررها يمكن 10 مرات، كأنه دخل في اللاوعي يعني. بعدين طلعنا أنا وياه، أنا كنت يومها ببات في منطقة قريبة من منطقة الكراج. على باب المكان بقول له وين بدك تروح؟ قال على دار أختي. قلت له بكرة بنلتقي؟ قال بكرة بنلتقي في نفس الموعد. هذا الكلام كان الساعة تقريبا 5:30 مساء. الساعة 6:30 هم استهدفوا. آه، السر اللي بيجمع ياسر ورزق ورفعت، بيجمع هدول الناس اللي عدنان البرش مثلا، انه في شيء جواتهم، احنا في مرتبة يعني موجودة احنا ما بنقدرش نوصلها يعني. في مرتبة من النقاء عند رفعت وعند الدكتور عدنان البرش وعند ياسر مرتضى، يعني احنا مستحيل نوصلها يعني. وانا عارف انه مستحيل نوصلها، لانه انت بتقدر تبقى شايف هذا النقاء فيهم. فيوما ما، وعشان هيك الناس كثير، الناس المحبين اللي انت شايف اللي بيحكوا عن رفعت، احنا محتاجين جلسة كده نسميها جلسة عياط يعني كده. خسارته صدقني مش خسارة منطقية. إذا احنا بدنا نعدد 10 استراتيجية خسرناها، أنا بقول لك بدون تردد في هاي الحرب يعني رفعت واحد منهم. أنت ممكن تستغرب تقول عشان صاحبك. العقلية اللي كان بيحملها رفعت والانتماء والنقاء لرفعت شيء ملهم يعني. شيء أنت كيف إنه في ناس زي هيك، كيف إنه في ناس زي رفعت لسه كانوا، بس ربنا سبحان الله يعني بياخدهم. عموما الكلام انا ما اعتقدش انه انا بقدر في دقائق معدوده احكي عن رفعت. ابو آم، النبيه، آه، عندي انا انت غششتني اياها هلا. انا كنتش بعرف انك ابو النبيه، كان بلشت باول الحوار انا ابو النبيه. هو كان يقول يعني. انا هذا السؤال اللي استاذنتك فيه خارج سياق الحلقه، بس انا ما زال عندي سؤال ضمن سياق الحلقه يعني، اوعك تفكر آه، انه خلصنا. انا جاهز قول لي. يعني بس يمكن هيك اجلته للاخر، او انه لما عرفت انه عيلتك واسرتك برا، فكنت بتطلع انه في حدا هالقد قاعد يعني منخرط بين عائلات الناس، وفي شعور مربك ممكن يكون ما بين انه عيلتك في امان واشتياقك لإلهم. وبعتقد كان في فرصة انك انت تلتحق فيهم، يمكن يمكن في فرصة كان انهم هم يجوا، بعرفش يعني. بس في مكان بعتقدش انه لما قرأت المعلومة هذه يعني، انه هيك هزتني انه في حدا هالقد شايف العيال وشايف الحالة اللي موجود، وبنفس الوقت مبسوط ويمكن مش مبسوط يعني، في حالة تضارب عواطف. بعرفش كيف ممكن تكون يعني. لا انا محضر هلا السؤال هذا. طب تفضل يا رب انت النبي. قلت لي فيه هذا انا فكرت يعني. انا متزوج من اسلام جمال الهبيل، وعندي ابنين اياد وفرات. اياد 9 سنين، وفرات 3 سنين ونص تقريبا. آه، هلا أنا لما الحرب قامت أصلا زوجتي ما كانت موجودة في البلد. آه، من معرفتي فيها كإسلام إنه هي لو صارت الحرب وهي موجودة كان مش ممكن تتركني يعني.
آه، الآن هل كان عندي فرصة أن أنا أطلع؟ كان صعب في البداية، في بداية الحرب حتى كان ممكن أن أطلع بدون تنسيق، بدون ما أدفع فلوس، لأنه اللي معاهم إقامات يعني برا البلد كانوا قادرين يطلعوا في البدايات. تعرف أول شهر أول شهرين كانوا قادرين يطلعوا تنسيق بدون دفع. وحتى لما كان الأمر مدفوع، يعني هل الاستطاعة كانت موجودة؟ الاستطاعة كانت موجودة. لكن وهل أنا فعلا محتاج أن أكون معهم؟ أنا محتاج قولا واحدا يعني. في فترة صار حوار بيني وبين زوجتي، وإنه طب اطلع، يعني إنه طب إحنا أهلك، يعني إحنا زوجتك وأولادك، إنه مهما كان، إنه صح أنت بتخدم بالناس، بس بطريقة ما أولادك، يعني أولادك غاليين يعني. لا، هذا بالضبط اللي خلاني أنا أظل موجود. إنه يعني كيف أشرحها وأفصلها؟ إنه إحنا بنعاني، وأنا اليوم بعاني، إنه أنا مش قادر أكون مع بنتي وابني وزوجتي، وإنه أنا كل مكالمة مع بنتي اللي هي أحيانا بتكون مش متاحة بشكل سهل، إنه تكون فيها مخاطرة، تقول لي بابا كم بابا كم. طريقتها هاي وهي لسه طفلة. يعني هي، أنا لما سافرت كانت سنتين ونص، ما كانتش لسه بتحكي كويس. اليوم 3 سنين ونص بتحكي لغتين وخلط بينهم. فما وعيتش عليها. دول هذا هو السبب اللي لازم أضلني موجود فيه. لازم نحل المشكلة. إحنا في بيننا، أنا في عندنا مشكلة. أنا اليوم بعيد عن أهلي ومش قادر أخذ قرار إنه أنا أروح عندهم، لأنه في مشكلة، في حاجة اسمها احتلال. فبطريقة ما أنا مش بسميها تضحية. أنا مش هذا الشخص اللي قدم كتير، يعني مش تضحية. أنا باخذ قرار، أتوقع إنه بتنازل عن متع عن لحظات سعيدة مؤقتة، وجودي مع زوجتي وأولادي، من أجل إنه هم في مرحلة معينة يعيشوا اختياراتهم من حريتهم، بدون ما يكون في ضغط حاجة اسمها إنه أنا بدي أطلع عشان في احتلال، أو عشان في خوف، أو عشان في حرب. أنا لازم أضلني موجود حتى لو بده يكون الثمن أيا كان، عشان نحل المشكلة. عشان في مشكلة اللي إلها من 48 في مشكلة. الآن هل هذا يعني إنه أنا مش مشتاق لبنتي وابني وزوجتي؟ أنا قولا واحدا مشتاق لهم، بس هل كنت قادر أطلع؟ كنت قادر أطلع. هل أنا فعلا الآن أنا عمليا محجوز، يعني في نت سريم وفي معبر رفح، يعني حتى الآن لو أنا بدي أطلع أروح أزورهم، الآن شيء مستحيل، شبه مستحيل. الآن يمكن هاي فرصة إنه هم مش هيقدروا يستوعبوا إنه أنا أبرر لهم أو أحكي لهم، بس هذا صار مسجل ومكتوب إنه أنا، يعني رسالتي لهم إنه أنا آسف كحاصل، إنه أنا مش قادر أكون معاكم في هالفترات، بس أتمنى إن أنتم تتفهموا. يعني لو أنا كنت عايش، لو عشت، يعني بتمنى إنه أنا ما أحتاجش أبرر لكم ليش أنا أخذت هذا القرار. ولو ما كنتش عايش، بتمنى إنه أنتم تتفهموا هذا القرار وما تلوموني عليه. آه، وإنه تكونوا فاهمين إنه ولا في لحظة أنا كنت حطيتكم في نفس المعيار تبع إنه أنا بدي أكون معكم ولا لا. مش هذا هو المعيار اللي أنا حطيته. وإنه إذا صار وأنا ما كنتش موجود عشان نحكي يوما ما،
فكونوا متأكدين إنه هي المحبة اللي أنا كانت في أعماقي هي محبة كبيرة، محبة كل أب لأولاده، وإنه إن شاء الله أنتم بتيجوا بعد سنوات تضطروش إنكم تاخذوا قرارات مصيرية زي هاي، لأنه بكون مشكلة انحلت. لأنه أنا يوما ما قررت إني أضل موجود، أنا والناس، مش أنا لحالي، مش عاصم كعاصم. عاصم في المعادلة ولا إشي، في معادلة الناس اللي قررت إنها تقول لا، وقررت إنها تقول والله إحنا هنا موجودين عشان بدنا نحل المشكلة، عشان أولادنا يوما ما، عشان ابن أختي اللي موجود هنا وضل موجود ودوره في المعادلة أهم بكتير من دور أي حدا. يعني هدول الأولاد يوما ما يحصلوا على نفس الحقوق اللي أي ولد في العالم بنولد وبحصل عليه. بس هاي الأمنية، إنه طالما أبسطها إنه أنا ابني أو بنتي أو ابن أختي أو أي ولد غزاوي أو فلسطيني يوم ما ينولد يحصل على الحقوق اللي بحصل عليها أي ولد في العالم بنولد في أي مكان في العالم. طبعا كويس إنه عشان برضه ما قاعش في مشاكل، كويس إنه أنا أعبر عن تقديري وامتناني لزوجتي على صبرها في هاي الفترة، وإنه هي شايلة الشيلة كليتها من كل النواحي للأمانة، تحرص على إنه هي توازن بين حياتها وشغلها ودراستها وأولادها، وبين إنه هي حتى كمان الأولاد إنه تخليهم قراب مني بطريقة ما. وإنه التوصية اللي أنا وصيتها فيها إنه مش لازم يعيشوا بشكل طبيعي كونهم غزاز برا غزة، مش لازم يعيشوا، مش لازم يحسوا إن الوضع طبيعي، مش لازم. يعني هم عايشين بشكل أحسن بكتير من أطفال آخرين، بس مش لازم يحسوا إن الوضع طبيعي، مش لازم يعيشوا كأنه كونك غزاوي مش لازم تعيش كأنك طبيعي. هذا أي غزاوي في العالم مش لازم يعيش إنه الوضع طبيعي. الأصل إنه نقول أي فلسطيني في العالم مش لازم يعيش إنه الوضع طبيعي، يظل استمرار هذا الوضع. بس بشكل خاص لا أولادي ولا أي حدا من أهل غزة لازم يعيش كان الوضع طبيعي لحد ما تتوقف هاي الإبادة ونرجع إنه نقدر نبني هاي البلد ونعمرها ونرجعها زي ما كان. أنا آسف ما كنتش للأمانة بدي أروح باتجاه هذا الشخص كتير، بس يعني فرصة إنه ما حكيتش في هذا الموضوع قبل هيك، فرصة إنه يعني نحكي فيه ومرة تانية بعتذر إذا على ايش ابو حريص النبي إنه بدك أنا ما تعتذر؟ مرقش لا بالأمور الشخصية كتير، بس يعني لا، انا بما انك رحت بالامور الشخصيه، انا عندي ضايل لي سؤال يعني طيب عشان كل مرة اخلص بقول عليك انهي سؤال. مستقبلك. اسلام تعمل مقلوب ذكي ولا لا؟ والله شوف أنا بقول، اسمع، هاي شهاده للتاريخ. شوف تمام. شهادة أنا حكيتها قبل، لما ندخل الجنة إن شاء الله رب العالمين في منيو، في منيو الجنة، اوكي صح مش بيجي بنقول هيك. طيب. أكيد حيكون في الصفحة الأولى في ثمجية ام عاصم، أو لا قبل أول شيء بيكون في آه طاجن عاصم النبي، وبعدين مقلوبة بعدين ثمجية ام عاصم النبي، بعدين فتت إسلام مرت عاصم النبي. يعني حيكون اوكي. مكتوب في المنيو هيك جاي. فهي للأمانة يعني شاطره بالفتة مش شاطره بالمقلوبه. لا يعني تتوقعني بمشاكل. شاطرة بالطبخ بشكل عام، بس من الأكلات المميزة اللي أنت ممكن يعني يعني تستمتع فيها هي وأكلات كثيرة من ضمنهم الفتة الغزاوية طبعا. فتتها باللحمه ولا بالدجاج الزاكي؟ كلاهما. كيف تعملها؟ وانت ان شاء الله بس تلتقوا على خير وسلامه، بدك تعمل انت الطاجن ولا تخليها تعمل فتة؟ أنا بديش أعمل شيء. أنا اللي أنا محتاج إني آكل بس.
ممكن فتات. شهرين بس. أي شيء يعني. إحنا يعني الأكلات هاي إحنا زمان ما أكلناهاش. ف... ف... لا أنا لمدة شهرين مش حاكل، بعدين بنفكر. معناها إسلام هي بتتخصص بالفتة، وبعدين باسطنبول بنسوي محطة المقلوبة عندي يعني. والله وب... جاهزين. إحنا اجينا في متى اجينا أنا وياها في 2019. اجينا زيارة على اسطنبول. كانت رحلة لطيفة يعني، إن قعدنا شاء الله إن شاء الله إن شاء أسابيع. الله إن شاء الله بنلتقي على بنجي. خير وسلامة وبنتعرف عليكم أكتر. إن شاء الله. والمقلوبة عندي، وبعدين بتسحبها أنت، بتحطني رقم 4 فتة أوكي. إسلام، بعدين مقلوبة البقاوي. حاضرين حاضرين إن شاء الله رب العالمين. إن شاء الله. أبو النبي شكرا كتير، الله يخليك يعني يا على رب. على على اتساع صدرك، على الجهد اللي عملته عشان نعمل هذا الله الحوار. يخليك شكرا حبيبي. كتير، مش شوي. وأنا كنت على مستوى شخصي محتاج أبني المسطرة اللي أفهم فيها الواقع، خاصة مع الضجيج الإعلامي اللي أنت بتوافقني فيه يا رب يعني. نكون توفقنا يعني نوصل رسالة إن شاء الله. وممنون لك على الشهادة الطويلة المهمة جدا. يعطيك ألف عافية. الله يخليك يا رب حبيبي. مع يسعدك، السلامة. يخليك يا رب ويديمك. مع خليك معي السلامة. ثاني لو سمحت بس. الله. شكرا جزيلا لكم، يعطيكم ألف عافية. هذه كانت شهادة من وسط غزة، انعملت بجهد كتير كبير، كتير غالي على قلبي. بغلاوة أني كنت بحب أشوف عاصم يعني بسياق غير هذا، ولكن صار بهذا السياق أولا. ثانيا يعني اللي بيعرف الأوضاع اللي موجودة هناك والبنى التحتية بيعرف قديش عمل جهد كتير كبير عشان يقدر يوصل صوت الناس اللي موجودة هناك بهذا المستوى من الدقة والمعلومات. شكرا لكم، ونلقاكم الأسبوع القادم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب.